كل ما محول انضرب بدك تروح تستبدله، كل ما خط مي انضرب بدك تروح تستبدله. هل في حدا بشيل معكم في الطوارئ ولا البلدية بتتحمل كل تبعات الاجتياحات؟ تحكي عن أكثر من 20,000 اللي نزحوا وتم استيعابهم، ولا واحد نام في الشارع. ما قبل مجيء السلطة الوطنية الفلسطينية كانت البلديات لها دور وطني بارز. بس عندي فضول كان أعرف على مستوى الأصول، يعني شو مثلا موقع طول كرم، تقدير الأصول اللي موجودة عندها. 40% الآن من المساحة التي تخدمها البلدية هي خارج حدود البلدية. إذا صار اجتياح كيف بعطل مشاركة تفاصيل المديونية؟ تدخل التنظيمات في شؤون البلدية، سواء في التعيينات. بس كنت تشعر إنه في ناس بتتوقع منك تعينهم أو تعين جماعتهم؟ البلدية تكلفت في مقابل صيانة الأضرار في المدينة والمخيمين ما لا يقل عن 40 مليون شيكل. رقم مديونية المي على المواطنين خلال السنوات هاي الماضية، لا أعطينا إياه مهم. رقم مذهل. طب ليش ما بدك تعطينا إياه؟ أنت بتعرف إنه في شخص محدد متنفذ في البلد يعني؟ بعرف. على كل، دكتور رياض عبد الكريم عوض، أستاذ في جامعة النجاح الوطنية في كلية الهندسة، أستاذ متقاعد. كنت عميد لكلية الهندسة لمدة 7 سنوات، مساعد رئيس الجامعة للتخطيط والتطوير لمدة 4 سنوات، مدير لمركز تدريب العملي في الجامعة لعدة سنوات، ممثل فلسطين في المنظمة الدولية لتبادل تدريب الطلبة أيستا لمدة 15 عام، من عام 2010 وحتى عام 2025. انتخبت رئيسا لبلدية طول كرم في العام 2022، ومنذ ذلك الحين وحتى قبل شهر كنت رئيس لبلدية طول كرم. قدمت استقالتي لغرض الترشح للانتخابات البلدية التي ستعقد يوم 25/4/2026 إن شاء الله تعالى. حقيقة هذا الحوار كان هام جدا، لأنه بداية أعادني بالذاكرة إلى سني طفولتي ونشأتي ومراحلي التعليمية وبدايات عملي الأكاديمي في جامعة النجاح الوطنية. أيضا يعني أثار هذا الحوار ما تعرضت له مدينة طول كرم من ظروف استثنائية صعبة جدا، نتجت عن حالة الاجتياحات المتكررة للمدينة ومخيماتها. يعني أثار في نفسي المواقف الإنسانية التي تعرضنا لها من ناحية التعاطف مع حالات النزوح والحالات الاجتماعية الصعبة التي نتجت عن الوضع الاقتصادي الصعب لمدينة طول كرم. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفي لليوم الدكتور رياض عوض. الانتخابات البلدية القادمة في 25/4 راح تكون موجودة خلال الأيام هذه اللي بتم نشر الحلقة فيها. في مناطق متعددة في الضفة الغربية عم نسمع عن دعايات انتخابية وتصورات انتخابية. بس احنا بنعرف انه تحت الاحتلال العمل البلدي مثل اي عمل موجود في مناطق الضفة الغربية تحديدا ما بمشيش بسلاسة، واي تصورات موجودة مش سهل تنفيذها، وغالبا بتم افشالها مثل ما بتم افشال كثير من مناحي حياتنا. في هذا الحوار جربنا ندخل جوا بلدية من بلديات الضفة الغربية، بلدية طول كرم تحديدا، غير انه انا من طول كرم وبتعني لي اعرف تفاصيلها من جوا، بس الاهم فعليا انه بلدية طول كرم من البلديات اللي تعرضت للتحديات كثيرة على مدار ال4 سنين الماضية. الاجتياحات المتكررة، هدم المخيمات، إعادة هندسة المنطقة، الوضع الاقتصادي الصعب، والكثير من التفاصيل. في هذا الحوار مع الدكتور رياض دخلنا داخل البلدية لنتعرف فعليا على
التدخلات الخارجية اللي عم بتكون في البلدية وفي طريقة عملها، محاولة التأثير على المجالس البلدية اللي موجودة. جربنا نعرف موقع الفصائل ومحاولاتها للتأثير أو مستويات تأثيرها، مستويات تأثير العائلية. وبنفس الوقت جربنا نشوف على مستوى الموارد ككل في عموم مناطق الضفة الغربية، مش بس في طول كرم، شو الموارد اللي متاحة عند البلديات، وشو كمان الإمكانيات الاستثمارية اللي موجودة عندها ضمن الظروف أو الإمكانيات اللي موجودة في البلد. الأهم لإلي في هذا الحوار إنه قشرنا شوي كثير من القشور اللي موجودة على البلدية، واللي عادة بتخلينا فقط نقول ما عملوش أو ما سووش أو ما شالوش. وصرنا شايفين من جوا إنه في دور موجود على البلدية، بس في أدوار حواليها إحنا ما كنا شايفينها. وفي أشياء لو ضلت المجالس البلدية تتغير بضل في تفاصيل بتتعلق بعمل السلطة الوطنية الفلسطينية ككل، بتتعلق بعمل المؤسسات الفلسطينية ككل، وبتعلق كمان بالأوضاع الاقتصادية والاجتماعية عند الجمهور والمواطنين الفلسطينيين. فرح تلاقوا تفاصيل مدخل آخر من تقارب للحديث عن مجتمعنا، عن الأوضاع الاقتصادية اللي بتصير معه، وعن كمان ديناميات العمل المؤسسات الفلسطينية، سواء البلديات المتعددة تحت البلديات وكمان فوق البلديات بمستوى الوزارات المختلفة والحكومة الفلسطينية. رح أترككم مع هذا الحوار، وقبلها بدي أشكركم مقدما كالعادة على مشاركتكم أفكاركم مقترحاتكم للمواضيع والأسئلة. بودكاست تقارب بفضل مقترحاتكم بكون أقرب لإلكم دائما. شكرا جزيلا على مشاركتكم واشتراككم في قناة اليوتيوب وقنوات الاستماع، ومشاركتكم هذه الحلقة وهذا الحوار مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. للي بحب الكواليس وبحب يبني معنا تقارب ويتعلم كمان من تجربتنا في تقارب وتجاربنا في الإعلام، رابط النشرة البريدية موجود في الوصف للاشتراك. وشكر دائم لكل من يساهم ويدعم تقارب ويستمر في دعم محتواه من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك بنبدأ. أهلا وسهلا فيك، ويسعد صباحك يا دكتور. يسعد صباحك يا أستاذ أحمد، ويعطيكم ألف عافية، وكل شكر على هذه الاستضافة. انا بالنسبه لي انت مش مجرد ضيف عادي، يعني انت في الضيوف اللي بذكرونا بطفولتنا يعني وبشبابنا أكيد. في البلد. ف أكيد. يعني في مستوى تاني من النقاش والحوار رح يكون موجود وحاضر، لانه بنعرفك من زمان وهيك بنتذكر يعني شبوبتنا وطفولتنا ونشأتنا في طول كرم. هذا الشرف لي الحقيقة، وأنا دائما يعني كنت أذكر في كثير من اللقاءات شعور الأستاذ الجامعي أو أستاذ المدرسة عندما يلتقي بأحد طلابه، شعور الفخر والاعتزاز كما يعتز الوالد بولده. فحقيقة أستاذ أحمد، يعني كوني كنت أعرفك من طفولتك، وكنت أصلا متميز أنت منذ الطفولة، وكان يتوقع لك الإنسان يعني مستقبل زاهر. فأنا سعيد جدا أني أكون معك في هذه الحلقة، أنت المحاور وأنا الضيف. اهلا وسهلا فيك. احنا هيك فعليا يعني شلنا اللي في القلوب شوي، وبندخل بالنقاش المهني اكثر واكثر انا وياك، يعني نتحرر شوي من العواطف عشان نخوض الحوار. تعرف انت ضيف يعني تمام. محمل بالكثير من الملفات. الحمد لله، نسأل فيعطيك الف الله عافيه أنه دكتور. اول اشي يعيننا. سؤال، انت شو وداك على مجال العمل البلدي والبلديات اصلا بالاساس؟ يعني الناس اللي كانت تعرفك في الاكاديميا وفي التدريس بتشوفك أصلا يعني أو البعض بيعتقد أنك كنت أبعد عن العمل البلدي المباشر، بقدر ما أنك ممكن تكون أكثر بالأكاديميا بعمل نعم. مؤسسات. بس العمل البلدي في بلدنا صعب، مش زي البلاد التانية يعني. يعني هو أولا طبيعة تخصصي في مجال الهندسة المدنية وعملي الحر، يعني أنا كنت صحيح أستاذ جامعي، ولكن بنفس الوقت أنا كنت ممارس لمهنة الهندسة من خلال مكتب هندسي نملكه كعائلة. يعني المكتب كان مسجل باسم زوجتي والآن باسم ابني. فإحنا من خلال عملي الهندسي الاستشاري كنت على تواصل مع البلدية في كثير من المشاريع. قمت بتصميم
أو بالمشاركة في تصميم عدد كبير من المشاريع، سواء مستشفيات، مدارس، مساجد، مراكز تجارية، عمارات سكنية. فكان لي تواصل مع البلدية. هذا من باب آخر. الحقيقة أن منذ عودتي من الولايات المتحدة بعد حصولي على درجة الدكتوراه كنت يعني مساهم بشكل واضح في العمل الخيري والتطوعي والعمل النقابي أيضا. فهذا خلى في تواصل مع المجتمع. أنا كنت عضو في لجنة زكاة طول كرم، عضو في مجلس أمناء مستشفى الزكاة، حيث يعني كان لي دور واضح في إنشاء هذا المستشفى وتطويره. وعضو كنت في مجلس أمناء مدارس الإسراء في طول كرم أيضا. هذه مدارس خاصة حقيقة نموذجية تتبع للجنة الزكاة. فبالتالي كان لي دور فاعل من خلال العمل الخيري والتطوعي. كنت عضو في لجنة إعمار مدارس طول كرم. هذه اللجنة شكلت لفترة من الزمن للمساهمة في تأسيس مدارس، بناء مدارس في مدينة طول كرم، مدارس حكومية حقيقة، ولكن بتبرع ومساهمات من المجتمع المحلي. أذكر منها عدد يعني من هذه المدارس: مدرسة إبراهيم الخواجة، مدرسة فلسطين، مدرسة المرحوم الحاج حسن القيسي. هذه المدارس أنشئت الحقيقة بمبادرة من لجنة إعمار مدارس طول كرم، والتي أنا كنت فيها عضوا الحمد لله. أيضا كنت عضو في الهيئة التأسيسية لجمعية أصدقاء خضوري. هذه الجمعية التي كان لها دور الحقيقة في تأسيس سكن الطالبات، سكن حسيب الصباغ. بالتالي يعني لم أكن بعيدا عن المجتمع، حقيقة المجتمع الكرمي. كنت فاعل في علاقاتي كما قلت من خلال المؤسسات الخيرية، من خلال المؤسسات الطوعية. أيضا وجودي في نقابة المهندسين، أنا كنت لي دورتين حقيقة. من عام 2015 لعام 2018 كنت عضو في مجلس نقابة المهندسين، كنت أمين الصندوق. في الدورة الأخرى من 2021 ل 2024 أيضا تم انتخابي أمين للصندوق في مجلس نقابة المهندسين. بالتالي هذا كله يعني هذه المساهمات وهذه المشاركات من خلال النقابة، من خلال الجمعيات، من خلال يعني أنت مش بعيد حقيقة. نعم، كنت أنا قريب من المجتمع الكرمي. بالتالي عندما يعني طرح موضوع الانتخابات البلدية، كثير من الناس، من الوجهاء، شخصيات العائلات، الناس الذين أكن لهم كل احترام في مدينة طول كرم، توجهوا لي. ويعني حقيقة يعني كان في طرح أنه لابد أن يترأس البلدية شخص ذو كفاءة علمية مهنية، صاحب خبرة في العمل الخيري والتطوعي. وبالتالي الحقيقة أنا كنت متردد كثيرا، لأنه بكل أمانة لا يجد الإنسان مكان للعمل أنسب من الجامعة. يعني الجامعة هي دائما يعني تتعامل مع طبقة من الزملاء بنفس مستواك العلمي، مع طبقة من الطلبة بيكونوا متميزين، خاصة حقيقة يعني طلاب الهندسة كلهم بيكونوا من النخب. بالتالي يعني العمل في الجامعة عندكم عمل إجازات سنوية مريح طويلة. نعم صحيح. بالتالي العمل في الجامعة عمل مريح، و يعني في كريدت للإنسان في المجتمع أن يكون أستاذ جامعي. ولكن وجدت أن هناك دين في رقبتي لأهل مدينتي، مدينة طول كرم التي أحبها. دين أنه أيضا هناك واجب علي للعطاء، ووجدت في نفسي القدرة على العطاء من خلال يعني وجودي على رأس المجلس البلدي في طول كرم. وهذا يعني ما جعلني أقبل يعني الترشح، وترشحت والحمد لله حصلت على ثقة الناخبين. وعملنا يعني في ظل ظروف صعبة جدا وظروف استثنائية في مدينة طول كرم ومخيماتها، ولكن الحمد لله رب العالمين. أعتقد أنه أنا يعني بعد نهاية ال4 سنوات فترة دورتي وصلت في البلدية إلى بر الأمان الحمد لله، من خلال حالة الانسجام التي أوجدناها بين أعضاء المجلس البلدي ابتداء،
على اختلاف، يعني احنا كنا قائمتين في المجلس البلدي، ولكن حقيقة منذ اليوم الأول عملنا كمجلس واحد موحد منسجم، هدفه العمل لمصلحة مدينة طول كرم. أيضا عملنا بانسجام مع كافة مؤسسات المدينة الرسمية والأهلية والحكومية، يعني كان حالة انسجام يعني يضرب بها المثل حقيقة في طول كرم. انسجام البلدية مع المحافظة، مع الغرفة التجارية، مع جمعية رجال الأعمال، مع لجان خدمات المخيمات، مع الوزارات ذات العلاقة، وزارة الحكم المحلي، وزارة الأشغال، وزارة التنمية الاجتماعية. يعني فهذه الحالة الحقيقة يعني ساهمت في تجاوز المحنة التي مرت بها مدينة طول كرم نتيجة الاجتياحات المتكررة، والتي كان آخرها طبعا هو الاجتياح الطويل للمخيمين، وإجبار أهالي مخيمي طول كرم ونور شمس على ترك منازلهم وبيوتهم واللجوء إلى المدينة والضواحي. نعم. دكتور، أنا بتشعرنا بأريحية أكثر إذا بتحكينا بالعامية باللهجة المحلية اللي في طول كرم. وبدي أسألك أسئلة صغيرة هلا، وبعدين رح نفوت بتفاصيل تحديات العمل، عمل البلديات بشكل خاص. بس بدي أسألك هيك سؤالين من القلب للقلب، يعني تجاوبنا عليهم بصراحة. دائما شباب وبنات طول كرم بس يطلعوا برا فعليا دائما في جانب من التعبير، منعبر ومنقول إنه طول كرم يعني مش ماخذة حقها، ودائما هذا الشعور موجود أسوة ومقارنة بالمدن الثاني على مستوى الضفة. وبس نطلع برا طبعا يعني بنشوف أكثر وأكثر، يعني بس كمان على مستوى الضفة في الشعور الدائم بأنه طول كرم مظلومة، بعيدا عن نقاش البلدية. هذا الشعور دائما كان موجود عند أجيالكم كمان؟ لا حقيقة الشعور عند أجيالنا كان طول كرم دائما المتميزة. أوائل فلسطين كانوا دائما من طول كرم، يعني مشهود للمدرسة الفاضلية والمدرسة العدوية، المدرسة الفاضلية للذكور والمدرسة العدوية للإناث. دائما أوائل الفلسطين بيكونوا من هاتين المدرستين، يعني ذكور وإناث. أنا بفتخر وبعتز الحمد لله، أنا يمكن آخر دفعة قدمت امتحان المترك اللي هو ثالث إعدادي، وبعدها تم إلغاؤه امتحان المترك. في امتحان المترك أنا كنت الرابع على 10 الأوائل في لواء طول كرم. لواء طول كرم كان في حينها يشمل طول كرم وقلقيلي وسلفيت، كان لواء واسع، وأنا كنت الرابع من بين 10 الأوائل. والأولى كانت على 10 الأوائل أيضا من طول كرم، من يعني الحمد لله. فطول كرم كانت دائما متميزة بأبنائها. أنا على تواصل يمكن بحكم وجودي كان في الجامعة وجودي في البلدية، تواصلي مع أبناء طول كرم الآن المنتشرين في العالم سواء في أمريكا، في بريطانيا، في دول أوروبا، في دول الخليج. أبناء طول كرم حيثما وجدوا أبدعوا. حاليا في رام الله، يعني لما بروح أنا على الوزارات والمؤسسات، يعني ما بدخل مكتب، ما بدخل وزارة إلا بلاقي حدا من أبناء طول كرم. فطول كرم أولا متميزة بأبنائها. موضوع إنه طول كرم مش ماخذ حقها، أنا قناعتي الحق يؤخذ ولا يعطى. الحق يؤخذ ولا يعطى، يعني ما في حق بضيع وراء مطالب، هذا المثل اللي احنا بنعرفه. فاحنا الحمد لله خلال هذه الدورة أنا بقول كان في مطالبات إلنا كبلدية مع الوزارات ذات العلاقة، والحمد لله حصلنا على أشياء كثيرة. يعني موضوع دعم الحكومة في حل مشكلة الكهرباء، مشينا بخطوات سريعة أو خطوات حثيثة مع سلطة الطاقة، مع رئاسة الوزراء، مع وزارة الحكم المحلي، حتى الحمد لله كان هناك في دعم واضح يعني ولحل مشكلة الكهرباء. موضوع الشوارع، الطرق، المشاريع يعني الحمد لله قديش بيكون في تواصل مع المؤسسات ذات العلاقة، المؤسسات الدولية، الجهات المانحة. بس دكتور، شو أصل الشعور هذا؟ يعني أنت عم بتقول إنك حاولت فعليا ويؤخذ الحق، بس بالأساس أصلا هذا الشعور في له مكان؟ مثلا نعم كان له مكان. أنا بقول لك يعني مثال إنه خضوري أول مؤسسة تعليم عالي
في الضفة الغربية كانت هي خضوري، يعني مؤسسة من عشرينات القرن الماضي كمدرسة زراعية، بعدين تطورت إلى معهد عالي، وكان يأتيها الطلاب من مختلف أنحاء العالم العربي ومن إفريقيا قبل العام 1967، واستمرت بعد العام 1967 كمعهد زراعي. يعني هي تعتبر مؤسسة تعليم عالي، ولكن كان هناك تقصير في تحويلها إلى جامعة. يعني جامعة النجاح سبقتها بالتأسيس، جامعة بيرزيت، جامعات أخرى تأسست قبل أن يتم تحويل جامعة خضوري تحويلها إلى جامعة. أنا بعتز وبفتخر حقيقة أنه أنا كنت من المساهمين في تحويل الخضوري إلى جامعة. كان هذا في فترة زميلي الأستاذ الدكتور ناصر الدين الشاعر عندما كان وزير التربية والتعليم، وكان في عندنا مجلس تأسيسي، يعني تم تأسيس مجلس في مدينة طول كرم سمي المجلس التأسيسي لتحويل خضوري إلى جامعة. كنت أنا عضو في هذا المجلس. الحقيقة قمت بزيارة له وطرحت هذا الموضوع تماما، طرحت هذا الشعور، إن هناك شعور عند أهل طول كرم إنه في تقصير من الحكومة في تحويل خضوري إلى جامعة، لأن هي مؤسسة حكومية. والحمد لله كان هناك تجاوب، كان في تفاعل، كان في قرار وتوصية، حقيقة التوصية، لأنه المصادقة على القرار كان بحاجة إلى مصادقة الرئيس السيد الرئيس. فهناك يعني كان موافقة من وزارة التربية والتعليم العالي، ورفعت التوصية إلى السيد الرئيس أبو مازن، وخرجنا بوفد رسمي من مدينة طول كرم، مقابلنا الرئيس وفعلا صادق على تحويل خضوري إلى جامعة. هذا مثلا، هذه من القضايا اللي جعلت الناس يفكروا انه طول كرم في تقصير في حقها، انه ما تأسست الجامعة منذ زمن بعيد. طبعا اليوم الجامعة حقيقة، يعني جامعة فلسطين التقنية تعتبر من أهم الجامعات الوطن، لأنه هي الجامعة الحكومية الوحيدة. هذا كان ضمن النقاش بيني وبين الدكتور ناصر في حينه، أنه هناك مؤسسة تعليم أخرى، تعليم عالي حكومية أخرى، مثل دار المعلمين في رام الله، ودار المعلمات مثل العروب، هذه مؤسسات حكومية. فكان اقتراحي أنا اللي طرحته حقيقة أن تكون جامعة واحدة باسم جامعة فلسطين التقنية، وأن يكون لها فروع، فرع خضوري في طول كرم، فرع العروب، فرع رام الله، وهذا ما تم. فهي الآن تعتبر الجامعة الحكومية الوحيدة في الوطن، في فلسطين. طبعا نأمل أن يكون هناك التركيز في جامعة فلسطين التقنية على التخصصات التقنية المتميزة حتى تتميز عن الجامعات الأخرى في فلسطين. طيب. كمان سؤال، عشان احنا فعليا هيك نبني مسطرة ونعمل هيك سكيل او معايير لنفهم اكثر شو القصد بتحديات العمل البلدي. اذا بدي اقول بلدية طول كرم شو حجمها او شو موقعها من بقية بلديات الضفة الغربية؟ جميل. بلدية طول كرم هي من أقدم البلديات في فلسطين، تأسست سنة 1885، يعني مش القرن الماضي، القرن اللي قبله. احنا بنحكي عن بلدية عمرها حوالي 150 عام، تأسست في ظل الدولة العثمانية. كان مبنى البلدية هو مبنى السرايا العثماني القديم اللي موجود حاليا في مركز مدينة طول كرم. كان في ذلك الوقت طول كرم، لواء طول كرم لواء يمتد إلى الساحل. أراضي مدينة طول كرم تمتد إلى ساحل البحر الأبيض المتوسط، يتوسط لواء طول كرم لواء حيفا في الشمال ولواء يافا في الجنوب. تخيل هذه المساحة الجغرافية اللي كانت بلدية طول كرم هي مركزها. بلدية طول كرم تملك لغاية الآن في الكواشين الطابو اللي هي سندات التسجيل تبين أنه بلدية طول كرم تملك ميناء صغير على البحر الأبيض المتوسط يسمى ميناء أبو زبورة، موجود الآن. هذا ميناء صغير موجود، هذا ملكيته لبلدية طول كرم. بلدية طول كرم تاريخيا تعتبر من الأغنى بلديات فلسطين. للعلم يعني بلدية طول كرم تأسست قبل بلدية رام الله.
فبالتالي بلدية طول كرم هي من أقدم البلديات في فلسطين ومن أعرقها، و يعني تاريخيا لها وضعها. شخصيات المدينة يعني أبرزهم كان في فترة يعني استمرت حوالي 30 عام، كان رئيس البلدية المرحوم حلمي حنون، كان شخصية وطنية على مستوى الوطن الحقيقة. فيعني البلدية كان لها دور على الصعيد الوطني، على صعيد الإعمار. لا شك انه بلديه طول كرم او بلديه طول كرم يعني خليني اقول عانت نتيجه اقتطاع مساحه كبيره من اراضي طول كرم لغرب المدينه في السهل الساحلي. بالتالي فقدت يعني جزء من اراضيها مدينه طول كرم. يعني من خليني اقول موارد البلدية التي تجعلها من المفترض أن تكون يعني هي من أفضل البلديات من حيث الوضع المادي، هي أنه بلدية طول كرم تملك عدد من آبار المياه، وهناك آبار البلدية ضامنتها. يعني إحنا بنقول كل مية مدينة طول كرم، كل المي هي ملك للبلدية، تبيعها للمواطنين بثمن قليل جدا يعني. خليك تتخيل عمي أحمد إنه إحنا البلدية بتبيع كوب المياه هي 1000 لتر ب2.5 شيكلين، وخلال الفترة الماضية وبسبب الظروف الاقتصادية الصعبة كنا نعطي خصم 20%. يعني كوب المي ب2 شيكلين. يعني شو شيكلين؟ يعني قنية المي من أي سوبر ماركت، القنية الواحدة لتر ونص تشتريها ب2 شيكلين. بالتالي يعني هذا مورد رئيسي للمدينة وثروة حقيقة لأهل مدينة طول كرم. بلدية طول كرم تملك حسبة خضار مركزية، هاي من الحسب القديمة، كان الأسواق المركزية القديمة كانت على مستوى بلديات الضفة الغربية. تملك سوق خضار بالمفرق، تملك عدد جيد من المحلات التجارية المؤجرة يعني أصحاب محلات تجارية، طبعا عائدها يعود للبلدية. بالتالي يعني هناك الكثير من الموارد الذاتية التي يمكن أن تدعم البلدية ماديا. طب بس شو موقعها اليوم؟ يعني كيف أصلا بتم فرز البلديات؟ يعني على شو بتملك، تمام. على قديش فيها موظفين، نعم. على مساحة البلد؟ هذا يعني أيضا جيد حقيقة. بلدية طول كرم الآن تصنف رقم 4 من حيث عدد السكان والمساحة. رقم 1 الخليل، رقم 2 نابلس، رقم 3 يطا. تخيل يطا عدد سكانها ومساحة أراضيها أكثر من طول كرم. رقم 4 مدينة طول كرم. طبعا بعيدا عن أنه نعتبر رام الله والبيري وبيتونيا إذا بنعتبرهم بلدية واحدة ومساحة واحدة، لا بيطلعوا أكبر، ولكن هم 3 بلديات: رام الله، بيتونيا، البيري، كل واحدة بلدية. فإحنا بنحكي من حيث عدد السكان والمساحة بلدية طول كرم هي رقم 4. يعني خليني أحكي شيء، ملاحظة مهمة جدا، إنه 40% الآن من المساحة التي تخدمها البلدية هي خارج حدود البلدية، خارج حدود المخطط الهيكلي. هناك مناطق توسع للسكان في طول كرم، سواء من ناحية الجنوب حتى الوصول إلى منطقة كفا وعزبة شوفة، أو شرقا شرق ذي النابي. في عندنا أحياء الآن، حي الرشيد وجبل شقور وجبل الباشا، مناطق بأكملها البلدية بتخدمها بالمي والكهرباء والشوارع أحيانا، وفي بعض المناطق تم تمديد خطوط للصرف الصحي، ورغم أنه هذه المناطق هي خارج حدود البلدية. الآن عندنا مشروع مشترك بتمويل من البنك الدولي، مشترك مع عدد من البلديات الإيطالية. عملنا توأمة إحنا مع بلديات في مقاطعة توسكاني في إيطاليا، وفي مشروع عندنا الآن لتحديث المخطط الهيكلي، وبالتالي إدخال هذه المساحات إلى داخل حدود المخطط الهيكلي. هذا واحد من التحديات أحمد، يعني مهم جدا أن دخلنا على التحديات. هذا واحد من التحديات التي تواجهها بلدية طول كرم.
إنه عندنا مساحة كبيرة، أنت بتقول 40% هاي خارج حدود البلدية، بالتالي ما في ترخيص. هذا الترخيص إذا بده يكون هو بيكون من خلال الحكم المحلي مش من خلال البلدية. هذه مناطق مصنفة سي حسب اتفاقية أوسلو. هذا تحدي. هذه المناطق مهمشة بحاجة إلى تطوير وخدمات، وهذا حقيقة يشكل عبء على البلدية، ولكن نعتبره واجب وطني وواجب أخلاقي إنه السكان اللي بيسكنوا في هذه المناطق يحافظوا على هذه المناطق حتى يعني لإبعاد الاستيطان عنها، لأنه مناطق زراعية، مناطق على أطراف المدينة قريبة من المستوطنة، بالتالي هناك تخوف من امتداد الاستيطان لهذه المناطق. بالتالي هذا واجب وطني وواجب أخلاقي، هو تثبيت الناس في هذه المناطق من خلال تقديم الخدمات لهم. دكتور، احنا في تقارب بنترك الضيف يعرف نفسه كما يحب، يعني قبل ما نفوت بالتفاصيل او بالتحديات اكثر، وغير انه فعليا هيك بالتعريفات المهنية، انا عندي فضول حتى اعرف، يعني اتعرف عليك اكثر بنشأتك وبحياتك، بنترك معك المايك تعرف نفسك كما تحب، غير الاشياء اللي موجودة عنك على محركات البحث وعلى جوجل يعني، فتفضل. يعني أنا بعتز الحمد لله رب العالمين إنه نشأت في أسرة، ولدت طبعا في شهادة الميلاد مكان الولادة نابلس، بس هي حقيقة طول كرم. يعني أنا أهلي مقيمين في مدينة طول كرم منذ النشأة، فأنا ولدت وتربيت وترعرعت في مدينة طول كرم. والدي رحمه الله كان تاجر في مجال تجارة الأقمشة، كان تاجر معروف على مستوى مدن الضفة الغربية، يعني كان يستورد الأقمشة، فهو تاجر معروف رحمه الله. والدتي رحمها الله يعني كانت مديرة مدرسة، خريجة دار المعلمات في رام الله في العام 1944. درست في مدرسة في يافا مدة عامين، وبعدها انتقلت إلى عرابة جنين، أسست أول مدرسة للبنات فيها، وكانت مديرتها لمدة 13 عام. بعدها تزوجت وتركت التعليم وتفرغت الحقيقة لتربيتنا. يعني أنا أعتز أنه إحنا شقيقين، إلي أخ شقيق أصغر مني هو الدكتور جهاد، الآن رئيس قسم الهندسة المعمارية في جامعة عجمان. طبعا هناك فضل كبير الحقيقة لوالدتي في تأسيسنا، تأسيس، يمكن أنت بتلاحظ أن لما بتكلم باللغة العربية الفصحى. والدتي كانت مدرسة لغة عربية من فضل الله. يعني عندما دخلت إلى المدرسة مباشرة تلقائيا تم إدخالي للصف الثاني، ما درست الصف الأول رغم أنه عمري كان صغير، ولكن دخلت للصف الثاني بعد ما مدير المدرسة في حينه المرحوم شريف القبج رحمه الله عمل لي امتحان وأنا طالب صغير، عمل لي امتحان في اللغة العربية، في الإملاء، في الحساب، ودخلني مباشرة إلى الصف الثاني. نشأت كما قلت، أنا كنت الحمد لله يعني طيلة فترة حياتي الدراسية كنت الأول على الصف، سواء في المرحلة الإعدادية أو المرحلة الثانوية. تخرجت من الجامعة الأردنية، كنا من أوائل الدفعات في كلية الهندسة في الجامعة الأردنية، حصلت على درجة البكالوريوس في الهندسة المدنية، وبعدها تم ابتعاثي من خلال جامعة النجاح إلى الولايات المتحدة، حيث حصلت على درجة الدكتوراه في هندسة الإنشاءات من جامعة ولاية بنسلفانيا. رجعت بعد التخرج في العام 1989، وكان هذا تحدي، واحد من التحديات كانت الانتفاضة الأولى في أوجها، كانت الجامعات مغلقة، كان عندي عرض إني أذهب إلى الكويت في تلك الفترة الحقيقة، ولكن فضلت أن أعود إلى الوطن. رجعت إلى جامعة النجاح الوطنية، وبعتز إنه أنا كنت يعني من المؤسسين في كلية الهندسة، من المؤسسين في الجامعة. يعني اشتغلت في الجامعة أكثر من 30 عام، تقلدت مناصب عديدة في الجامعة، رئيس قسم الهندسة المدنية، عميد كلية الهندسة لمدة 7 سنوات، مساعد رئيس الجامعة للتخطيط والتطوير 4 سنوات، مدير مركز تدريب العملي 4 سنوات. فيعني حقيقة هذه السيرة الذاتية العلمية خليني أقول، بعتز أنه في العام 2010
حصلت على جائزة التميز الأكاديمي في الجامعات الفلسطينية من خلال هذه جائزة قدمتها مؤسسة الأميديست. معروفة مؤسسة الأميديست، مؤسسة تعليمية، أعلنت عن جائزة للتميز الأكاديمي، والحمد لله حصلت على جائزة التميز الأكاديمي في الجامعات الفلسطينية. أيضا يعني في شيء بفتخر فيه وبعتز فيه، إنه أنا ناضلت حتى إنه ندخل كعضو، يعني إنه ندخل فلسطين تدخل عضو في المنظمة الدولية لتبادل تدريب الطلبة. هاي المنظمة فيها حوالي 100 دولة. دخلنا في العام 2010 وكنت أنا ممثل فلسطين في هذه المنظمة حتى العام 2025، يعني 15 سنة. هذه المنظمة يعني بتعمل على تبادل تدريب الطلاب. كنا نستقبل طلبة أجانب في جامعات فلسطين، في الجامعات الفلسطينية، وكنا نرسل طلاب من الجامعات الفلسطينية للتدريب في عديد من دول العالم. بعتز إنه عملت في العمل الخيري، العمل التطوعي فترة طويلة الحمد لله. يمكن أحد الناس بعد، خليني أخرج عن النص شوية أحمد، خذ راحتك. الله يخليك. هذا بعد فوزي في الانتخابات ويعني استلامي لمنصب رئيس البلدية، أجاني أحد المواطنين قال لي والله يا دكتور أنا بدي أكون صريح معك، أنا شفت في دعايتك الانتخابية أنت كنت بتحكي أنك تركت أثر في كل مكان في مدينة طول كرم. ما فهمتهاش كيف يعني تركت أثر. قلت له أنا الآن بفهمك إياها. أنا الآن الحمد لله رب العالمين، قلت له صممت، شاركت، ساهمت في تأسيس وإنشاء مستشفى الذكاء، ساهمت في إنشاء في تصميم وإنشاء عدد من المدارس في مدينة طول كرم، ذكرت له مدارس عديدة. قمت بتصميم أكثر من 40 مسجد في المدينة، عمارات تجارية، مشاريع سكنية. فيش شارع في مدينة طول كرم يمكن إلا لما بمر بشوف إنه هذا المشروع، هذا البناء، هذا المكان هو من تصميمي. الأهم من ذلك إنه وجودي في الجامعة لفترة طويلة حقيقة، الحمد لله رب العالمين، ربى أو خلينا أقول ساهم في تخريج عدد من المهندسين اللي موجودين الآن في كل مكان. فيش بلدية الآن على مستوى الوطن، فيش بلدية على مستوى الوطن بزورها إلا بجد أحد من طلابي في البلدية هاي. فيش، لأنه إما تعاملت معه من خلال وجودي كمدرس في قسم الهندسة المدنية، أو من خلال وجودي عميد للكلية، بالتالي هو مر علي يعني كطالب، وقعت على شهادته، ساعدته في التسجيل، أو من خلال مركز التدريب العملي مر علي. فبالتالي طلابي الحمد لله الآن الخريجين موجودون في عدد كبير من المؤسسات والوزارات والبلديات. بالتالي الواحد ترك أثر في كل مكان. أنت رجعت على البلد يعني من أمريكا في العام 1989، في أواخر 1989. ليش رجعت؟ في جامعة. والله هذا سؤال جميل وجيد يا أحمد. أنا ذكرت، أنا عندي كثير أسئلة جيدة دكتور اليوم. نعم. جهز حالك. لا إن شاء الله. قلت لك إنه والدتي رحمها الله يعني هي كانت مربية ولها فضل كبير علي. كانت لوحدها، لأنه أخي الأصغر مني لما تخرجت أنا هو طلع كان بيكمل دراسته في أمريكا، فكانت وحيدة لوحدها. فعندما ذكرت لها إنه يعني تواصلت معها وقلت لها إنه في عندي الآن فرصة إني أروح على الكويت ولو فترة مؤقتة، لأنه الضفة الغربية كما قلت كان فيها انتفاضة والجامعات مغلقة. فقالت لي جملة لا يمكن أن أنساها. قالت لي يا ولدي يا أمي، أنا بنتظر فيك ساعة بساعة ويوم بيوم حتى تتخرج وترجع عندي. أنا في البيت لوحدي، كل يوم بتطلع على جدار من الجدران، فأنا بدي إياك ترجع. فقلت لها لو مال الدنيا كله في أمريكا ولا في الكويت ولا في أي مكان آخر لن أنظر إله، أن راجع بإذن الله. والحمد لله الحمد لله أنا أحمد الله سبحانه وتعالى كثيرا على هذا القرار، إني أنا رجعت لبلدي ووطني، ساهمت كما قلت في تأسيس الجامعة، في تأسيس مستشفى، في تأسيس مدارس، في كل شيء ساهمت. أهم نقطة حقيقة إنه الآن على مستوى الوطن وعلى مستوى المدينة أنا شخص معروف،
من فضل الله. يعني إلي أقول لك أجمل شعور دائما إنك تشعر إنك أنت بتخدم أهلك، بتخدم ناسك. في المقابل يعني زملائي اللي تخرجوا معي حتى من أمريكا أو من الجامعة الأردنية مهندسين، والآن موجودين في دول عديدة. منهم من بقي في أمريكا، منهم من ذهب إلى دول الخليج، منهم من استقر في الأردن. يعني إذا بذكر أسمائهم في المدينة في البلد ما حدا بيعرفهم ولا حدا بيسمع فيهم. فهذا شيء مهم جدا. الأهم من ذلك إنه الحمد لله أنا أبنائي وبناتي نشأوا في مدينة طول كرم، في مدارس طول كرم، في الفاضلية والعدوية، وكانوا من الأوائل. ابني الكبير أكيد بتعرفه يا أحمد، عبد الرحمن كان الأول على الذكور في مدينة طول كرم لما أنهى التوجيهي، والحمد لله درس الطب في جامعة العلوم والتكنولوجيا، رغم أنه هو مواليد أمريكا، وذهب إلى أمريكا وتخصص باطني وتخصص قلب، وعمل في أحد المستشفيات هناك لمدة 5 سنوات أخصائي قلب. وبعد ذلك قرر أن يعود إلى الوطن. الآن سبحان الله يعني رجع في شهر 9 2023، بشهر 10 قامت القيامة. ورغم ذلك الحمد لله رب العالمين هو الآن مستقر طبيب أخصائي قلب في مستشفى النجاح. تخيل هذا الشعور، إنه معلش بدنا نحكي بشعور مع مشاعر إنسانية أحمد، معلش يعني هو تقارب هيك دكتور. إحنا كتير إنساني كتير شخصي. أول مريض شافوا ابني عبد الرحمن بعد عودته من أمريكا في عيادته، أول مريض شافه اتصل علي قال لي بابا تخيل هذا أول مريض شفته هو زميلي لك مهندس من نابلس اسمه فلان، طبعا زميلي وصديق. المريض بعد خروجه من العيادة اتصل علي وقال لي أنا بهنيك في عبد الرحمن، أنا الآن خرجت من عيادة عبد الرحمن. تخيل هذا الشعور الجميل. الآن قبل ما أدخل الاستوديو اتصل علي عبد الرحمن قال لي بابا في هالمساح بده يسلم عليك. هذا المساح زميلنا يعني كنا نعمل معه من خلال العمل الهندسي، فقال لي أنا فلان وكنت اشتغلت معكم في مجال كذا وكذا، وأنا عند الدكتور عبد الرحمن في عيادته. هذا الشعور الإنساني لا يقدر بثمن. فأبنائي وبناتي، بنتي إحدى بناتي الحمد لله الأسبوع الماضي أجاها تعيين أخصائية أطفال في مستشفى مايو كلينيك في مينيسوتا. تعرف يعني عنوان لما بتقول مستشفى مايو كلينيك مش أي واحد بيقبلوه. أجاها التعيين، هي مواليد أمريكا وتخصصت بداية في قطر هي وزوجها، وبعدين انتقلت لأمريكا كملت التخصص هناك في مجال غدد الأطفال. والحمد لله رب كانت من 10 الأوائل في فلسطين، وحصلت على بعثة لدراسة الطب في جامعة العلوم والتكنولوجيا، والآن هي أخصائية أطفال في مستشفى مايو كلينيك. أبنائي وبناتي كلهم، أنا عندي الحمد لله 4 من البنات في مجال الطب، والخامسة مهندسة معمارية الآن برضو موجودة في أمريكا في ولاية ماريلاند، وابني الآخر هو مهندس معماري. كلهم نشأوا ودرسوا في فلسطين الحمد لله في المدارس. من قديش يعني كيف كنت تقضي معهم الوقت؟ إذا يعني أنت قاعد بس من أول الحوار بتذكر إنجازات مهنية وإنجازات على مستوى البلد، يعني ما فيش مشروع صغير حكيته، مشاريع كبرى كلها. بس أنا بالخلفية في سؤال عندي، كيف كانت علاقتك مع العيلة؟ يعني قد كنت تقضي وقت معها أصلا؟ جميل. يعني أولا يا أخي أحمد، يمكن هذا ما افتقدته العائلة مني عند ذهابي لرئاسة البلدية. قبل رئاسة البلدية كان وقت جيد مخصص للعائلة، يوميا احنا عندنا كان ساعة مخصصين أو وقت مخصصين، وهذا تعلمناه يعني تعلمته أنا يعني أيام ما كنت في أمريكا التي تايم، يعني لازم نقعد وقت نشرب الشاي مع بعض، نتحدث في أمور العائلة في يوميا. هذا يعني هذا تقليد كان عندنا، فكنت أخصص هذا الوقت للعائلة. عملي في الجامعة الحقيقة زي ما تفضلت في إجازات كثيرة، صحيح في عملي الاستشاري كان يأخذ مني من وقتي، ولكن كان في وقت يخصص. الأهم من ذلك حتى بعد عملي في البلدية، في فترة من الفترات كنت أنا بنفس الوقت رئيس البلدية، كنت أمين صندوق نقابة المهندسين.
وكنت أجمع بين الجهتين، وكنت الحمد لله ملتزم دائما في الاجتماعات، في المواعيد، في الأنشطة، ملتزم دائما. فكان كثير حتى من موظفي البلدية يسألوني السؤال هذا، السؤال اللي أنت تفضلت فيه، دكتور أنت كيف يعني قادر تنظم وقتك؟ كيف؟ كنت أقول جواب وأنا بحب أحكي معك الآن على الهواء، وهذا درس. الحمد لله أثناء دراستي في أمريكا في جامعة ولاية بنسلفانيا كانت في عمادة شؤون الطلبة، أو يعني يعلنوا عن كثير من الدورات المجانية للطلاب. كنت أحرص إني أشارك في هذه الدورات، أتعلم يعني مش بس أتعلم هندسة، أتعلم في أشياء. فأخذت دورات في الإدارة. من ضمن الدورات اللي أخذتها وتعلمت منها واستفدت منها في حياتي دورة بعنوان شراء الوقت. شراء الوقت، بجوز الاسم العنوان غريب، كيف تشتري الوقت؟ تعلمت هذا الشيء وأنا بشتري الوقت. أنا نهاري يومي مش 24 ساعة، أنا يومي 36 ساعة. بالفعل يومي 36 ساعة مش 24، لأني أنا بشتري الوقت، بعرف كيف أدير الوقت، بعرف كيف أخلي أستفيد من وقتي يعني بأمثل طريقة. بالتالي الحمد لله رب العالمين، والأهم من ذلك البركة في الوقت من الله سبحانه وتعالى. عندما تكون النوايا صادقة وهناك إخلاص في العمل، والله ترى التوفيق من الله سبحانه وتعالى في كل خطوة. هذه البركة في المال، في الأولاد، في الوقت، لا يقدرها إلا من عاشها، إلا من شعر بها. أنا بحمد الله سبحانه وتعالى إنه ربنا بارك لي في عمري ومالي وأولادي ووقتي. أنا بدخل البلدية وكان معي المرافق اللي بعتز فيه حقيقة، الله يمد بعمره ويعطيه الصحة العافية. أنا يوميا بدخل البلدية أول واحد، أنا والمرافق اللي معي، الساعة 7:30 صباحا نفتح الباب، وبروح بعد كل الموظفين بروحوا الساعة 2، أنا بروح مش قبل الساعة 3 أو الساعة 4، يعني ما بين الساعة 3 والساعة 4. آخر واحد أنا والمرافق معي اللي بنسكر البلدية. فالحمد لله مرة ثانية هذه البركة في الوقت والعمر. الله يعطيك الصحة والعافية دكتور. بس كمان عنا كمان سؤال بتعلق بفلسطين أو بالشعور أو بالانتماء، وسؤال هوية أكثر بنجرب نفككه دايما بكل حلقة. هذا الانتماء وهذا هذا الاشتباك بالمساحات العامة، شو خلفيته بنشأتك بطفولتك؟ شو الحادثة اللي خلت علاقتك مع فلسطين، علاقتك مع البلد تاخد شكل تاني، وتتحول فعليا لدافع للمسار الطويل اللي انت قاعد بتحكي عنه اليوم؟ شو بتستحضر حادثة بطفولتك اللي أثرت وعززت وعملت شعور الانتماء، أو أثرت هلأ بتستحضرها وأثرت بشعور الانتماء لفلسطين؟ والله حوادث كثيرة الحقيقة يا أحمد، حوادث كثيرة. بقول لك التربية في البيت لها أثر كبير جدا. أنا بذكر يعني من ضمن الأمور، يعني من طفولتي من صغري، حتى ابني الصغير يعني حتى بعد ما كبر سألني سؤال، قال لي بابا يعني معلش شو سر محبة الناس إلك، وإنت كتير كتير بحبوا كتير بذكروك يعني بالخير. فذكرت له بعض الأحداث يعني القضايا، فحاول حقيقة صار يعني بده يمشي على خطاي. من ضمن الأمور يعني مثلا كان في نساء وحيدات من زميلات والدتي كما قلت خرج من دار المعلمات، وكانت مديرة مدرسة، وكان لها زميلات في العمل، في عدد منهن يعني لم يتزوج، وكنا وحيدات في بيوتهن. فكنت باستمرار أنا على تواصل مع السيدات، طبعا رحمهن الله جميعا، يعني كلهم توفوا، وأنا طفل صغير يعني أروح أزورهم، أشوف شو احتياجاتهم، فتنمى عندي يعني هذا الشعور. تخيل انه كان في بعض النساء في الحاره، وهذا ذكرتها لاحد الناس بالامس، سبحان الله يعني من الذاكره.
كوني كنت طفل وكنت مميز في الحارة، يعني معروف إنه أنا الأول في الصف، الأول في المدرسة، وشاطر بالقراءة وبالكتاب، يعني هيك معروف بالتالي. فكان في ستات يجيهم رسائل من أبنائهم اللي في الخارج، من الكويت. أيامنا كانت معظم أبناء طول كرم المغتربين في الكويت. فالست الكبيرة هاي تكون جايب الرسالة وما تأمن لحدا يقرأ لها إياها إلا أنا. وتخيل إنه أنا كنت بالصف السادس الابتدائي أو بالصف الأول إعدادي، يعني صغير في العمر، لكن أشعر بهذا الشعور، شعور جميل إنه ست كبيرة جايبة هالرسالة جايتها من ابنها في الخارج وأقرأ لها إياها. أو ست لوحدها وبحاجة لمساعدة وأروح أنا أساعدها في احتياجها. هذا خلق عندي الوازع، يعني الدافع الإنساني. زائد الحقيقة عملنا في لجنة الزكاة عمل مهم جدا، إنك أنت تتحسس وتتلمس احتياجات الناس، وتشوف إنه مواطن لما يكون بحاجة ماسة وإنت توصله وتقضي حاجته. معروف يعني هذا في تراثنا الديني والمعرفي، يعني موضوع السعي لحاجة المحتاج، السعي هذا له أجر عظيم عظيم جدا حقيقة. فهذه الدوافع. معلش بدي أحكي شيء من الأمور اللي أثرت فيا. أنا بحاول أستذكر بعض الأشياء، تدفعتني بالذاكرة سابقا. بس دكتور، أنا عشان أوضح كمان، في أشياء بالدافع العام عم بتجاوبنا عليها، بس كمان بتعرف في النشأة في يعني علاقة. يعني بدي أحكي لك. نعم أيوة تفضل. نعم الآن تذكرت شيء معين، تذكرت شيء. يعني من طفولتي أنا الحمد لله رب العالمين نشأت أتعلم القرآن في المسجد. كان قراءتي للقرآن جيدة، معروف أنه صوتي الحمد لله مقبول، بديش أقول مقبول في قراءة القرآن. كانوا التربية والتعليم يستدعوني أنه في افتتاح الحفلات التربية والتعليم أنا اللي أفتتح بقراءة القرآن. فجاء إمام لأحد المساجد، المسجد الكبير في طول كرم، أحد الأئمة، وأعلن عن دورة في تعليم القرآن. يعني وجدت ضالتي الحقيقة أنه أنا مباشرة رحت أنا ومجموعة من الصغار، كنا في المدرسة وتعلمنا القرآن، تلاوة القرآن على يد هذا الشيخ. من ضمن الأشياء اللي أثرت فيه حقيقة وبدي أحكيها، يعني الآن تذكرتها أنت لما أنت حكيت أنه ممكن يكون في دافع. وهو بيعلمنا القرآن، إحنا وصلت لمرحلة الثانوية العامة التوجيهي، فكان يشجعنا على أنه لازم نكون من المتفوقين ومن المبدعين. فشو كان يعلمنا؟ حديث لا يمكن أنساه. قال حديث النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. قال زمن النبي صلى الله عليه وسلم كانت القوة هي القوة البدنية، القوة البدنية، قوة البدن، لأنه يعني في الحروب، في القتال، في كذا، قوة البدن، قوة الصحة لها أثر. فقال في زماننا هذا القوة هي قوة العلم، القوة هي قوة العلم، وبالتالي المؤمن، طبعا يعني هذه أنا بنقلها عن الشيخ، معلش أنا مقولة عن الشيخ الله يمد في عمره ولا زال على قيد الحياة وله فضل علينا في تعليمنا القرآن الكريم. قال المؤمن حامل البكالوريوس خير من المؤمن، أو خلينا نقول مؤمن المتعلم خير من المؤمن الجاهل، وفي كل خير. يعني اللي درس للثانوية العامة وتخرج بنجاح مش زي اللي مش دارس ولا يقرأ ولا يكتب. اللي أخذ البكالوريوس اطلع درجة، المؤمن اللي بيحصل على درجة البكالوريوس وبيتعلم في أحد العلوم النافعة، في الطب، في الهندسة، في المحاماة، في الاقتصاد، بيكون أثره في المجتمع ودوره في المجتمع أكثر من غير المتعلم. وهكذا تدرجا إلى أن قال: والمؤمن الحاصل على درجة الدكتوراه خير من. ليش؟ لأنه دوره في المجتمع حقيقة. أنا يعني دوري في المجتمع من خلال وجودي في الجامعة وتخريج مئات الطلبة، مئات المهندسين، حقيقة هو أنفع، يعني وفي كل خير. طبعا هذا كان له أثر في تحفيزي إلى التميز في امتحان التوجيهي، إلى التميز في الجامعة، التميز في التعليم.
من باب أنه إن شاء الله تعالى في ذلك أجر. بنتي عندما حصلت على قلت بعثة الطب في جامعة العلوم والتكنولوجيا، وهي بدها تسافر، أنا وصيتها بوصية، فقلت لها بابا أكيد أنت راح تعاني معاناة شديدة في دراسة الطب، ولكن يعني خلي عندك النية أنه في خدمة للمجتمع، في خدمة للناس، في خدمة للمرضى، وفي ذلك أجر. أنا عندي بنت أخرى الآن أخصائية نسائية وتوليد، في بنت ثالثة أخصائية أطفال، في بنت دكتورة صيدلانية، وهكذا. يعني هذا الجانب حقيقة أنت لما بتقدم خدمة للناس في تميز. من هون كان هذا الدافع إلى أنه أسعى للحصول على درجة علمية عليا حتى يكون لي موقعي المؤثر في المجتمع. دكتور، بدي أستأذنك بس على البراوزر عندك، إذا ممكن نعمل ريفرش. اللي حكيته آخر إشي تسجل؟ كله مسجل دكتور. ما في مشكلة. بدي أجرب أسوي أنا وياك تمرين عشان نكون نقديين أكثر. بدي أطلع شوي من طول كرم ونحكي على العمل البلدي في عموم فلسطين، في عموم مناطق الضفة الغربية بالأكثر. تمام. وبدي أجرب أقول بشكل أساسي هيك أسئلة عامة، يمكن نتحرر شوي إذا شفناها بشكل أبعد. بس دكتور، في البلديات بكل مكان بيقدم الشخص نفسه ببروفايله الشخصي والمهني وشو عمل. وإحنا موجودين باسطنبول، حتى كانت أول مرة بشوف في البلديات المحلية الصغيرة لما بحكي واحد في دعايته إنه أنا زدت مرجحتين ونظفت الشارع الفلاني وعملت الاشي الفلاني، وبقعد داخل الحي، فبيقدموا حالهم بإنجازاتهم لأنه فعلا إلها أثر. بسياقنا الفلسطيني لأنه شعبنا مسيس، في شيء فصائلي عابر عند يعني بكل المؤسسات، وبذات الوقت العائلية حاضرة بقوة. نعم. بحالة الضفة الغربية يعني كل المؤسسات بهذا الشكل. قديش بتشوف هدول العاملين يعني سلبيات من مكان وإيجابيات من مكان ثاني من خلال تجربتك؟ وما بنحكي على طول كرم، بس عشان نكون نقديين أكثر من بعد إذنك. كما قلت أنا خلال الحديث السابق قبل شوي، أنه في فترة ما قبل مجيء السلطة الوطنية الفلسطينية كانت البلديات لها دور وطني بارز. وذكرت حالة الشخصية المرحوم بإذن الله حلمي حنون، كيف كان شخصية وطنية على مستوى الوطن. رؤساء البلديات الآخرين كان بسام الشكعة، القواسمي، فهد القواسمي، كلهم كانوا شخصيات وطنية. ولكن بعد مجيء السلطة الوطنية الفلسطينية وأصبح هناك في فترة من الفترات مجلس تشريعي، والآن في سلطة، في وزارات، في رئاسة، في مجلس وزراء، بالتالي الجانب السياسي صار أكثر يعني مربوط بالسلطة الوطنية الفلسطينية. وهون صار دور البلديات أكثر في مجال الخدمات والتواصل المباشر مع المواطنين لتأمين الخدمات اليومية لهم، من خدمات كهرباء، مياه، شوارع، نظافة، خطوط صرف صحي، وهكذا. هون الفارق في بين فترتين حقيقة. بالفترة هاي أنا بقول إنه يجب إبعاد البلديات بشكل عام عن أي تجاذبات سياسية، إبعادها عن التجاذبات السياسية الحاصلة بين الفصائل الفلسطينية، إبعادها، لأنه التجاذبات السياسية تؤثر سلبا على أداء البلديات. هذه وجهة نظري، وهذا ما ثبت معنا في بلدية طول كرم خلال الفترة الماضية. احنا خلال ال4 سنوات الماضية الحمد لله أبعدنا البلدية عن أي تجاذبات سياسية. كنا في المجلس عملنا يعني كفريق واحد حقيقة، وعملنا بانسجام مع باقي المؤسسات الرسمية والأهلية في المدينة. بالتالي هاي الملاحظة مهمة جدا، إبعاد البلديات بشكل عام عن أي تجاذبات سياسية، إبعادها عن تأثير الفصائل والقوى.
أنا رأيي إنه الفصائل الفلسطينية والقوى والأطر السياسية إلها مجالها الأوسع. مجال اليوم مثال إحنا في إضراب شامل على مستوى الوطن، والإضراب الالتزام فيه تقريبا تام في قضية مهمة جدا، قضية قانون إعدام الأسرى اللي أقره الكنيست. فهنا يأتي دور الفصائل والقوى الوطنية في القضايا الوطنية الكبرى، في قضايا الدفاع عن الأراضي، مواجهة الاستيطان، يعني كثير من القضايا الوطنية اللي لهم دور يقوموا فيها، وترك المجال كما قلت للخدمات اليومية للبلديات. بس هذا ما بصير دكتور. في الغالب لا، حقيقة الآن بدأ هذا الأمر، بدأ كما قلت يعني خلال السنوات الأخيرة يظهر دور أكبر للبلديات في كخدماتي، يعني أكثر من أنا الدور فاهم إنه عم السياسي. باخد دور خدماتي، وفاهم إنه يعني كمان السلطة لأنه بتاخد الدور السياسي بالأكثر، نعم. فتعزز الدور الخدماتي زي ما أنت تفضلت. بس أنا بقول فعليا فكرة حضور الفصائل ومحاولة تأثيرها في البلديات عموما في مناطق الضفة الغربية حاضر بقوة. يعني حتى إذا كان داخل الفصيل الواحد في خلاف، بتلاقيه بنعكس على الانتخابات وبنعكس بعدين على المجلس البلدي. صح؟ يعني ربما يكون، ربما في، احنا اقول لك في طول كرم خلال الفترة الماضية الحمد لله رب العالمين، يعني كان البلدية ما حصل في تدخل فيها بأي شكل من الأشكال من القوى والفصائل حقيقة خلال 4 سنوات الماضية. وأنا بعتقد أنه هذا مثال جيد يحتذى المفروض في كافة البلديات. هلا ربما يكون فعلا في بلديات أخرى في مدن أخرى هناك تدخلات، ولكن يعني الأولى أن لا يكون هناك أي تدخل. اوكي، هي هلا إجابة موضوع دبلوماسية العائلات الله يرضى عليك. طيب بنروح على موضوع العائلات بدون أدنى شك العائلات حاضرة إلى احترامها وتقديرها. هناك عائلات عريقة موجودة في كل مدينة، وبنفس الوقت يعني الآن بدأت تختلط يعني في المدن. بتلاقي إنه هناك حضور أو سكان كثيرين وفدوا إلى هذه المدن من القرى من الأرياف، نزحوا من المخيمات واستقروا في المدن. بالتالي صارت الحالة مختلطة. حتى في العائلة الواحدة لا تجد هناك إجماع على شخص أنه يقول كما كان سابقا. زمان العائلات كانت صغيرة مش متفرعة، يعني فيش لها امتدادات كثيرة، فالعائلة لها عنوان وهو كبير العائلة، ورأيه يحترم ويقدر، ويكون هناك التزام برأي كبير العائلة. الأيام هاي يعني كل عائلة في لها كبار محترمين مقدرين حقيقة على مستوى العائلة وعلى مستوى البلد والمدينة. بالتالي أنا بقول أنه يؤخذ رأيهم المفروض يعني من خلال علاقات. احنا بعتقد الحمد لله خلال الدورة الماضية كان لنا علاقات مميزة منسجمة. كنا نزور يعني دواوين هذه العائلات في جميع المناسبات الاجتماعية، في حال حدوث يعني لنقول بعض الإشكاليات التي تتطلب حالة من الإصلاح العشائري وهذا، احنا كبلديين نكون حاضرين مع هذه العائلات. فبالتالي يعني دور العائلات مهم جدا في أن تبقى متماسكة، بالذات في موضوع الإصلاح العشائري. في ظل الاحتلال حقيقة لا زلنا نعيش يعني ظروف نتجت عن الاحتلال لغاية الآن. مدينة طول كرم مثال محاصرة بالحواجز، الوضع الاقتصادي صعب، الوضع الاجتماعي نتيجة الظروف المادية والاقتصادية صعب. بالتالي بحاجة إلى تماسك الأسر والعائلات مع بعضها البعض حتى تشد بعضها وتحمل بعضها البعض في ظل هذه الظروف القاسية. طيب بدي أرجع دكتور للنقطة الأولى والثانية، بس أشوفهم من مكان تاني. يعني بمعنى إنه النقطتين هدول أنا ما بتعاطى معهم إنهم سلبيين بالضرورة، لأنه إذا نزل حدا كمان درس في أمريكا وكمان عنده بروفايل عظيم جدا بس شخص غير وطني على سبيل المثال، ونزل وترشح بفضل المعادلتين هدول، ما بنجح، يعني ما بأخذ فرصة.
يعني لأنه فعليا ما في هذه الحالة أو الإجماع الوطني أو الشرعية الوطنية أو القبول الوطني العام اللي موجود، اللي إحنا في سياقنا الفلسطيني بناخدهم من الفصائل ومن العائلات. تركيبة الفصائل تغيرت أصلا، يعني جواها تغيرت، فما عادتش بالتنظيمات المغلقة الصلب اللي موجودة زي ما كانت فرضا أيام الانتفاضة الثانية، وأخذت أكثر من شكل. وبنفس الوقت كمان فكرة العائلات يعني كمان كيف تفضلت تغير شكلها، يعني ما عادتش حتى فكرة هذه العائلة الكبيرة اللي موجودة وحاضرة، يمكن في نعم. غزة حاضرة أكثر. أنا بشوف هدول النقطتين يعني بحكي معك فيهم مش من مكان سلبي زي ما بنسمعه بالعادي، من مكان إنه فيهم شيء إيجابي لأنه بحصنوا هذه الدوائر. ووجهة نظري كمان اللي شفناه في غزة بمكان تاني، شفنا كيف محاولات الاحتلال للتأثير أو وضع ناس، يعني تعيين ناس غير وطنيين في مراحل ما ليقوموا بأدوار سياسية أو يستبدلوا يستحدثوا فعليا أدوار جديدة لناس غير وطنيين. فأنا ما بتعاطى مع الموضوع، ما كنتش بسأل عنه من مكان سلبي، بس بفكر إنه في المكان في الدور الإيجابي اللي أنا هلا ذكرته، ما بعرف إذا بتوافقني فيه. وبنفس الوقت كمان في جانب سلبي ثاني، إن طغت الخلافات الفصائلية اللي احنا بنعرفها داخل الفصيل أو داخل التنظيم أو داخل العائلة الوحدة، وانتقلت وأثرت يعني على البلدية بحد ذاتها. وهون أنا ما بفكر بس نقاش البلدية، على كل يعني مناحي الحياة داخل المدينة بنعكس هذا الإشي. شو رأيك؟ أنا بتفق معك تماما تماما. في كل شيء في الدنيا تنظر إلى مزاويتين، قطعا في زاوية إيجابية وزاوية سلبية. عندما أتحدث أنا عن موضوع القوى الوطنية والفصائل والهذا، وإبعاد المؤسسات البلدية والهيئات المحلية بشكل عام، البلديات والمجالس القروية، إبعادها أنا بقول عن التدخلات. يعني ماشي، موضوع الاختيار، موضوع التسمية، موضوع الترشيح، جيد انه كل فصيل او كل جهه يعني ممكن تسمي ناس اكيد لهم بعد وطني لهم وتدعمهم في الوصول الى هذا الموقع، ولكن بعد ذلك ان لا يكون هناك تدخلات مباشره في سير عمل هذه المجالس البلديه، لانه يجب ان تكون هناك استقلاليه لعمل المجلس البلدي. انما اذا بده ينتظر المجلس البلدي، تمام، اذا تم اختيار ناس اصحاب كفاءه محسوبين على جهات وطنية، محسوبين على عائلات عريقة ومحترمة، كل احترام لهم، يجب أن يعطوا الثقة في إدارة الشأن البلدية لوحدهم ودون ما أي مؤثرات خارجية. هذا الشيء اللي أنا بحب أركز عليه يا أحمد. فهمت علي؟ يعني ما كان يحصل في بعض البلديات خلينا نقول، وبالتالي يعني ترك آثار سلبية حقيقة. تدخل التنظيمات في شؤون البلدية، سواء في التعيينات، في الاستثناءات، الحصول على ترقيات، ابن فلان ابن علان فلان إلى آخر ذلك. هاي الأمور حقيقة سلبية وتنعكس على واقع البلدية، سواء الواقع المحكية يعني أنت لما بترهق البلدية بتعيينات معينة لأنه بدك ترضي فصيل معين أو جهة معينة، طب ما هو عاد على يعني على حساب الوضع المالي للبلدية، على حساب إمكانية إنه البلدية تقوم بمشاريع في البلد، على حساب الصالح العام. فهمت؟ يعني هذا ما أردت إنه أركز عليه أنا. هذه النقطة دكتور، هذه النقطة كمان نقطة إضافية. البعض بيتعامل مع البلديات على إنه هي مكان لتوظيف توظيف موظفين أو قناعة، يعني بطالة مقنعة أكثر. نعم. وصار فعليا في إشي مشترك لما كنت بسأل بالتحضير لهذه الحلقة في أكثر من بلدية، إنه في إشي زي كأنه الدولة العميقة، زي البلدية العميقة، زي الإدارة العميقة، المجلس البلد العميق، من كثر إنه في سلسلة من السنوات اللي فيها مجموعة من الموظفين قاعدين وحاضرين، وبعض البلديات حتى ما بيشتغلوا، بتقاضوا رواتب. هذه شو خلفية هالقصة؟ خلفية القصة هو تدخل التنظيمات كما قلت. يعني التدخل التنظيمات يعني في استحقاقات انتخابية بتصير، إنه ما دام جهة ما حصلت على الأغلبية وبالتالي أصبحت رئاسة البلدية والمجلس البلدي مع هذه الجهة، بالتالي في استحقاق انتخابي إنه لتعيين عدد من الناس المحسوبين على هذه الجهة. إحنا نعتز الحمد لله خلال دورتنا الماضية لم يحصل هذا الأمر بالمطلق، ما قمنا بأي تعيينات على الإطلاق.
إحنا خلال دورة ال4 سنوات تقاعد من البلدية أو ناس توفاهم الله سبحانه وتعالى حوالي 75 موظف وموظفة اللي عيناهم إحنا بتعيين رسمي أقل من 10. هناك بعض العمال عمال موسميين، عمال نظافة، عدد كمان حوالي 10، ولكن أقل من 10 تم تعيينهم بإعلانات رسمية ومقابلات وامتحانات وشفافية تامة ولحاجة ماسة إلهم بدل ناس تقاعدوا. يعني بنحكي عن مساحين 2، مهندس مياه، مهندس صرف صحي، سائقي سيارات نفايات 2. يعني هاي وظائف محدودة وتم الإعلان عنها وتم السير بالإجراءات السليمة للتعيين. ما كان عندنا في أي تعيين بالمطلق كاستحقاق انتخابي للناس اللي انتخبوني أو انتخبوا قائمتي أو انتخبوا القائمة الأخرى، حتى بالمطلق إحنا كمجلس بس الحمد كنت تشعر لله. إنه في ناس بتتوقع منك تعينهم أو تعين جماعتهم؟ صحيح، صحيح، في بعض الناس يمكن اللي انتخبونا يعني يمكن هسه بجوز يعني البعض شعرت انه في عدم رضا منهم، انه كانوا يتوقعوا انهم يعني بصراحه انه ممكن يكون لهم فرصه يتعينوا بالطريقه اللي كان يتم فيها التعيين سابقا، وهذا الحكي حقيقه انا بالنسبه لي غير مقبول على الاطلاق، غير مقبول. يعني ما طب في دكتور، هذا او هذا اللي بذكر انا يعني. أنا تفضل. بقدر أقول فعليا إنه مع كل دورة يعني كل دورة كل إدارة جديدة للبلدية كل 4 سنين بصير في إعادة توظيف بالبلديات. هيك بقدر أشوف الإشي. ربما يكون سابقا هيك، يعني مش بس في بلدية، في بلديات أخرى ممكن لا يكون البلديات هيك. الأخرى يعني يعني كان. أكيد، بس قاعد كنت نعم. أفكر الإشي بمشي عادي يعني بسلاسة، كل بمرق 1 2 لا 3، لا، بس اللي أنت قاعد بتقوليها استحقاق هذا. استحقاق انتخابي. يعني معروف انه والله هذه القائمة فازت، معناته بدنا بنجيب ناس من الموالين لهذه القائمة، وهذا الحكي اللي أثر سلبا على أداء البلديات. أنا وبدافع قلتها فعليا بشكل حقيقة. أساسي بيبحثوا عن عمل، ولا بشوفوا فعليا إنه إحنا نجحناك فإحنا بدنا نكون جزء من العمل من صحيح، البلدية؟ بغض النظر انه في حاجه ولا ما فيش حاجه، يعني بيعتبروا انه نعم هو استحقاق انه يدخل البلديه كموظف سواء في له موقع او ما لهش موقع. طب بس كان انا صعب بحكي عليك إنك بصراحه، تقاوم؟ لا سابقا في الدورة الماضية حصل هذا الأمر، وأنا بحكي الآن لاحقا أيضا لن يكون هناك أي تعيينات بناء على استحقاقات انتخابية إذا قدر لنا نفوز وأن أعود يعني للبلدية مرة أخرى. ولكن إذا كان هناك في حاجة لبعض المواقع نتيجة تقاعد بعض الموظفين بيكون هناك إعلانات، يعني إجراءات تعيين سليمة وصحيحة، ومن يعين هو من يستحق. كان سهل عليك ترفض يعني هذه التوقعات منك؟ طبعا سهل، طبعا سهل، لأن أنا بعتبر أنه أنا يعني تم اختياري من الجميع حقيقة، مش من جهة معينة ولا في النهاية الآن أنا أمثل البلد، أنا مسؤول أمام أهل البلد جميعا. إذا في هناك استحقاق للتوظيف بيكون حق لأي واحد من أبناء البلد بغض النظر انتخب قائمتي أم لم ينتخبني. أوكي. طيب دكتور، من مكان تاني كنت بسأل صديق في طول كرم كمان، يعني عملت هيك جولة أنا مع أصدقاء إنه شو بتحبوا تسألوا الدكتور رياض. فصديق من الأصدقاء بقول لي إنه البلدية صندوق أسود، إحنا ما بنعرف شو جواها، يعني ما عندنا فكرة عن شو بتملك، شو عليها ديون، شو مواردها، شو مستحقاتها، شو تفاصيلها، وما في شفافية. وهذا الإشي فعليا موجود يعني في عموم البلديات، بس في إشي أو في قناة أو في حالة من الشفافية إحنا مش شايفينها أو مش عارفين نتواصل معها، ولا فعلا في مستوى متدني للشفافية عامة في العمل البلدي في عموم البلد؟ يا أحمد، حقيقة في هذا الموضوع إحنا وعدنا الناس في الانتخابات السابقة أن يكون هناك شفافية ونزاهة وصراحة في الحديث مع المواطنين. أولا إحنا بننشر باستمرار على صفحة البلدية على الفيسبوك، قد لا يكون هذا كافي ولكن هذا المتاح حاليا، ينشر باستمرار إعلانات التوظيف
إعلانات العطاءات، المزادات، كله يتم نشره على صفحة البلدية وعلى من خلال الصحف الرسمية، على الأقل صحيفتين لازم نعلن فيهم. أي مواطن بإمكانه يرجع لصفحة البلدية وشوف كيف الإعلانات هاي، وشوف التعيينات اللي تمت، هل تمت بناء على إعلانات وإجراءات سليمة، مقابلات وامتحانات وخلافه. بإمكان أي مواطن يتأكد من هذا الأمر. نشرنا على صفحة البلدية الميزانية العام الماضي. طبعا لا تستطيع الميزانية، بتعرف كتيب يعني ما كبير، على الأقل البنود الرئيسية تم نشرها، وإن شاء الله تعالى بعد مصادقة بعد المصادقة على موازنة العام 2026 بيتم نشرها على صفحة البلدية. هلا في نقطة مهمة جدا الحقيقة، كثير من الناس بيسألوني هذا السؤال، خاصة بالفترة الأخيرة بعد ما يعني بدأنا نقوم بزيارات للناس، وبيكون في حديث لما بيعرفوا بالمعطيات اللي بنقدم لهم إياها، سواء على صعيد المشاريع، صعيد الوضع المالي، التعيينات، كل ما ذكرته يعني حقيقة يعني بنحكيه اللي انت تفضلت فيه، هاي الأمور بنحكيها للناس. بيقولوا طب انتوا ليش ما بتعلنوا، ليش ما اعلنتوا عن هاي الامور للناس خلال الفترة الماضية؟ بيكون جوابي كالآتي احمد، احنا خلال 2.5 سنين على الاقل من دورة المجلس، طب احنا استلمنا المجلس 18/4/2023، اول اجتياح عفوا 22 18/4/2022 اول اجتياح كان لمدينة طول كرم شهر 7 2023. يعني الفترة اللي قعدنا فيها مستقرين في البلدية أقل من 1.5 سنة، بعدها اجتياحات متكررة، أجت 7 أكتوبر حرب ضروس، ما أكيد أثرت على العالم بأكمله. كان أعداد الشهداء سواء في طول كرم أو في الضفة الغربية أو في غزة أعداد كبيرة جدا. مش معقول في ظل هذا الخضم من الأحداث نطلع بمقابلة أو يعني بمؤتمر صحفي نقول للناس ترى إحنا مواردنا المالية 1 2 3 4، ترى إحنا عملنا شارع في منطقة كذا وحلينا مشكلة الكهرباء، مع إنه في بعض اللقاءات، مش بعض، عدد كبير من اللقاءات التلفزيونية خلال تلفزيون الفجر الجديد تحديدا، تلفزيون كل الناس، أنا خرجت بكثير من اللقاءات اللي وضحت في هذه الأمور، ولكن ما كان في إمكانية لعقد لقاءات أو اجتماعات أو عمل مؤتمرات صحفية تنشر من خلال هذه اللقاءات البيانات اللي الناس ممكن يكونوا بدهم إياها، اللي هي البيانات المالية وبيانات حول المشاريع وتكاليف المشاريع، لأنه كما قلت الوضع العام كان طاغي تماما على الحالة، تحديدا في طول كرم تحديدا. يعني يمكن طول كرم وجنين وضعهم استثنائي على مستوى الضفة الغربية، ولكن طول كرم أكثر الوضع استثنائي فيها بسبب أنه عندنا مخيمين 2 مخيمين كبار، صار تدمير للبنى التحتية بشكل كامل في المدينة، على الأقل في أطراف المدينة وفي المخيمين. حالة النزوح اللي حصلت أكثر من 20,000 مواطن اللي أجبروا على ترك بيوتهم ولجأوا للمدينة والضواحي. كل هذا الوضع العام أولا شكل علينا عبء كبير جدا جدا على البلدية. ما في مجال، ما في وقت، ما في فرصة. بس شوي اسمح لي دكتور، بس شوي غريب اللي أنا بسمعه. أنت بهذه الأوقات بتصير بأحوج لمكاشفة الناس، لأنه مكاشفة الناس في إيش؟ تماما بكل التفاصيل. يعني أنا بقصد فعليا أنه لما إحنا بنحكي على مشاريع، على موارد، على غيرها، وعندك خطط أنت أعلنت عنها، بعد 4 سنين على سبيل المثال الناس رح تقول لك أنت فشلت هون أو ما نجحتش هون أو ما عملتش هون، وعم بصير عندك اجتياح ورا التاني. بهذا الوقت أنا بحس أنه التغيرات اللي قاعدة بتصير كمان، أو الطوارئ أو نظام الطوارئ اللي أنت قاعدة بتستجيب له، جزء أساسي منه هو شغل إعلامي وشغل مشاركة الناس عشان يعرفوا فعليا كيف الإشي عم بيأثر على العمل. هذا كله كان يتم تغطيته كله. إذا بترجع الآن لصفحة البلدية، ارجع لتلفزيون الفجر، أرشيف تلفزيون الفجر، تلفزيون كل الناس، بتلاقي إنه كل هاي الأحداث كانت مغطاة. وأنا طلعت في لقاءات عديدة كنت أذكر قديش البلدية تكلفت في موضوع البنى التحتية. كنت أذكر إنه خلال 6 أشهر فقط، كنت أذكر كمثال وبعيد هذا كمثال، خلال 6 أشهر تم استبدال 20 محول للكهرباء، لأنه كان يتم استهداف المحولات بهدف
قطع الكهرباء. كل محول ثمنه بحدود 65,000 شيكل، يعني إحنا بنحكي عن أكثر من 1,000,000 شيكل فقط ثمن محولات. هذا كله كنت أذكره في لقاءات تلفزيونية. ارجع لأرشيف تلفزيون الفجر، تلفزيون كل الناس، ارجع لصفحة البلدية، كل هذا كنا يتم نشره يعني هاي البيانات. بس أنا بحكي بتفاصيل أكثر، يعني نحكي مثلا عن مديونية بلدية طول كرم لدى وزارة المالية. البلدية كانت مديونة بمبلغ كذا، احنا استطعنا بعمل التقاص، يعني في خطوات كثيرة الحقيقة اشتغلنا عليها. ليه هاي مثلا يعني هاي شو ليش إنه إذا صار اجتياح كيف بعطل مشاركة تفاصيل المديونية اللي هي بتزيد مع الاجتياح يعني. أحمد تمام، أنا بقول لك شو اللي بعطل. مثال الآن، بتعرف الآن في طول كرم صار لهم أسبوع في طول كرم الناس كلها فكرها بإيش؟ تخيل أنت فكر الناس كلها، ارجع لصفحات التواصل، ارجع في جروبات على الواتساب، جروبات عديدة يعني أنا بشارك فيها، كل الحديث خلال الأسبوع هذا الماضي كله أجل البنزين، أجل السولار توفر في محطة كذا، في محطة كذا، الغاز خلص انقطع كذا. فالناس كلها مشدوها حقيقة في هذا الوضع. أقول لك صفارات الإنذار كل يوم، كون طول كرم قريبة من الخط الأخضر، صفارات الإنذار باستمرار لا تنقطع. طيب تطلع أنت بتصريح للناس صحفي تقول لهم والله بدي أنا أحطكم بصورة الوضع المالي لبلدية طول كرم، الوضع الاقتصادي في المدينة الآن محاصرة، المدينة الآن محاصرة. الحواجز، حديث الناس كلها فتح حاجز عناب سكر حاجز عناب، فتح حاجز جبارة سكر حاجز جبارة. شارع الحرش اللي البلدية عملته، البلدية حقيقة هو خارج حدود يمكن أكيد أنت تبعت قديش الإعلام ذكر هذا الموضوع، لأنه هو المنفس الوحيد الآن الناحية الشرقية. المدخل الرئيسي لمدينة طول كرم اللي هو أمام مخيم نور شمس مغلق منذ فترة طويلة، منذ اجتياح مخيم نور شمس، فما في بديل. كانت الناس تسلك طرق طويلة إما من خلال كفر اللبد أو من خلال بلعة، فكان هناك اقتراح لعمل شارع يمر بجانب الأحراش سمي شارع الحرش، هذا بتمويل من موازنة الطوارئ يعني الحكم المحلي. للأسف الشديد ما كان في تجاوب من المقاولين مع العطاء اللي تم طرحه من الحكم المحلي، فكان هناك ضرورة أن يتم طرح العطاء من خلال بلدية طول كرم، والبلدية تدفع 1,000,000 شيكل وتخصم من فاتورة الكهرباء بمعدل 100,000 شيكل شهريا. هذا الموضوع يعني 3 شهور والناس عقلها فقط في شارع الحرش. اشتغل المقاول ما اشتغلش المقاول، خلص ما خلصش، انفتح ما فتحش، لأنه ينظروا إلى هذا الشارع على أنه شريان الحياة بده يكون لمدينة طول كرم في ظل الظرف الاقتصادي الصعب. الحالة زي ما قلت النزوح أكثر من 20,000 اللي خرجوا. طيب إحنا كبلدية صار في واجب علينا في مناطق لجأوا إلها لا يوجد فيها شبكة مياه، لا يوجد، كانوا يشربوا أهلنا النازحين يشربوا من مياه غير صالحة للشرب. اضطررنا انه نبذل جهد كبير جدا حتى نعمل شبكة مي نوصلهم المي حتى البيوت اللي سكنوا فيها. الكهرباء في المناطق اللي لجأوا لها أصبحت غير كافية، فبالتالي كان جهد كبير جدا انه نعمل تقوية للكهرباء في اكثر من منطقة في مناطق الضواحي هاي المحيطة في مدينة طول كرم. يعني باختصار ما اردت انه اقوله انه الظرف العام اللي مرينا فيه ما اتاح لنا، اقول لك كان عندنا رؤية انه نعمل مجلس استشاري وهذا المجلس. اسمح لي اسالك بس معلش، انا فاهم انه الاشياء، بس انا بتعامل مع البلدية انه هي مؤسسة، والاحتلال لما بدخل فعليا هو بدخل يعني مش بدمر شوارع بس بدمر مؤسسات، فجزء أساسي من استمرار عمل هذه المؤسسات وقوتها كيف انتم عملتوا خلال الاجتياح انكم تضلكم مواظبين. وهلا رح ندخل بالتفاصيل اكثر، يعني انه يوميات البلدية في الاجتياح اكثر مثل ما انت بلشت تشاركنا شوي. بس انا بعتقد فعليا انه احنا كصحفيين كباحثين كناس مطلعة بدها تيجي تدرس فعليا هذه الفترة الزمنية للبلدية.
يفترض يكون في هذه كافة المعلومات أو كافة اليوميات متوفرة بمكان ما موجودة وحاضرة، عشان تسهل على الناس التوثيق والحضور ومناقشة التفاصيل ودراسة فعليا التحديات اللي قاعدين تمركوا فيها. هذا مكان. نعم وأنا فعليا كان عندي فضول، يعني أنا دخلت طلعت فعليا إنه أنا ما بهمني قضية تعيين موظف أو تسريح موظف، بقدر ما إنه فعليا إنه في نعم مديونية موجودة على البلدية، بنهاية السنة المديونية صارت رقمها كذا وكذا. فبعتقد بحاول أكون إنه في قنوات للتواصل مع الجمهور يفترض تصير تتجاوز فقط نقاش صفحة فيسبوك. وأنا باعتقادي كمان ما بعطلها ولا اجتياح ولا غيره، ولا حتى بنزين ولا سعر ديزل ولا غيره، لأنه هذا هو إشي أساسي. أنت قاعد فعليا بتوثق يوميات الناس في البلد، صحيح فهذا ما صحيح. قصدته في إذا الشفافية بترجع أكثر نعم يعني. إذا بترجع برضو أحمد، تم عقد لقاءات مجتمعية عديدة حقيقة لإطلاع الناس ونقاشهم في بعض الأمور، بالذات اللي إطلاعهم على الأمور المالية، إطلاعهم على بعض المشاريع، أخذ رأيهم في بعض. في لقاءات مجتمعية عقدت وأخذ فيدباك من المجتمع المحلي، لكن للأسف هنا هاي النقطة اللي أنا بدي أكد عليها، انه كانت تتم الدعوه، واحيانا تكون دعوه مفتوحه فتكون الاستجابه قليله. ليش الاستجابه قليله؟ لانه الناس مش في هذا المود، مش في هذا الوضع. انه زي ما قلت لك يعني خلال السنتين ونص اللي مضت ظروف عامه صعبه جدا كانت على مدينه طول كرم، الا انه إذا بترجع الآن لصفحة البلدية راح تلاقي إنه عقدت لقاءات مجتمعية. اطلع على الصور الموجودة بتلاقي إنه الحضور قليل، المشاركة قليلة. كان في أحيانا استبيانات أو يعني طلب بيان آراء في قضايا محددة، في تفاعل. كان بتلاقي إنه الناس هالأيام هاي تفاعلها عن بعد، يعني مستعدة تقعد على الفيسبوك، مستعدة تقعد على الواتساب ساعات، بس يعني بتشوف إنه صعب إنه تيجي تحضر لقاء وجاهي. بعت لها إياه، يمكن بعت لها إياه على التليجرام أو على الواتساب. نبعت هون تمام تمام. يعني صحيح اللي بتتفضل فيه، انه لابد من أنا تطوير برأيي وسائل دكتور التواصل. لابد من تعزيز قنوات التواصل من خلال أكثر صحيح من مكان، والنقاش مش نقاش صحيح فقط الجمهور العام شو بنحكى. أنا برأيي روايتنا على صحيح مستوى طول كرم، على مستوى أيام الاجتياح، أنا ما عندي مصدر اليوم واحد بحكي لي على الأقل بتبعات الاجتياح على مستوى بهديك الفترة يعني بنقاشها. وما عندي، بتعرف يعني كمان التلفزيونات المحلية هي مش معروفة كفاية أو ما عندها توثيق كافي، حتى أرشيفها مش متاح لباحثين وصحفيين وغيرهم. فأنا من هذا الباب فعليا يعني سألت، ومن باب كمان فكرة إنه في جهود عم بتصير صعبة كثير. نعم. لابد من إنه تكون متاحة للجمهور، مش فقط باليوم أنا يوم معك أنا بشكل معك إنه دائم يعني. ممكن هذه واحدة من الأهداف اللي نحطها للمرحلة القادمة إن شاء الله تعالى، إنه فعلا تعزيز التواصل مع الجمهور، مع المؤسسات الإعلامية بشكل عام، من خلال وسائل تواصل عديدة. يعني ليس فقط الاعتماد على صفحة البلدية على الفيسبوك أو على موقع البلدية على الشبكة العنكبوتية، لا، مفروض يكون في وسائل تواصل أكثر، تعزيز الجانب الإعلامي. أنا بعتز وبحب أذكر هذا الشيء على من خلالك حقيقة، من خلال هذا اللقاء، إنه أنا حرصت كشخص على رأس قائمة في تشكيل القائمة أن يكون معنا وجه إعلامي معروف، اللي هو الأخت وفاء زيدان. أكيد يمكن بتعرفها أو سمعتها أنت، كانت في تلفزيون الفجر الجديد تقدم برنامج مميز، برنامج طلة فجر. هي الآن مرشحة معنا في القائمة، ونأمل إن شاء الله تعالى أن يكون هي فعلا لها الحظ كبير في الوصول إلى المجلس البلدي، وأن يكون لها دور حقيقة فاعل وإيجابي في تعزيز يعني أو إظهار الوجه الإعلامي للبلدية. من مكان تاني للبلديات، كل بلدية لها موارد يعني تتنوع تتوزع حسب فعليا البلدية بكل مكان، وهذه الموارد يعني بكون فيها عقود داخلية وغيرها. قبل ما أدخل يعني لمستوى شكل التعاقدات والعقود ومحاولات الناس المنافسة بشكل شرعي وغير شرعي على عقود ما يعني أو غيره وغرياته، أو حتى محاولة نعم. استغلال هذه الموارد للضغط على إدارات البلدية بعموم الضفة الغربية، بنفع تساعدنا نشوف شو الموارد عامة، موارد البلديات؟ نعم، موارد البلديات بشكل عام تأتي بشكل أساسي من رسوم رخص البناء،
هذا بشكل أساسي بالذات يعني لما نتحدث عن بلد أو مدينة زي رام الله، فيها حركة عمرانية كبيرة، حركة عقارية، مشاريع تجارية، مشاريع كبرى. في رام الله بتلاقي إنه الرخص البناء هي مورد رئيسي للبلدية. من الموارد الأخرى اللي هي أرباح، المفروض أن يكون هناك أرباح من الكهرباء، من بيع الكهرباء، أرباح من بيع المياه، أرباح من الأسواق المركزية، هي الضمان، عقود الضمان أو تأجير محلات في أسواق الخضار المركزية اللي هي الحسب، اللي عادة بتكون هاي من ضمن البلديات. الدينامومترات، يعني هاي واحدة من الأشياء. تخيل إنه مفروض إنه يكون يعني بالقانون يتيح للبلدية إنه يكون لها دينامومتر من خلال البلدية. إحنا الحمد لله طبعا بلدية نابلس، بلدية الخليل، كلها عندها دينامومترات، بلديات أخرى. هذا يعود بدخل جيد على البلدية. إحنا أخذنا موافقة الحمد لله وماشيين بإجراءات، أخذنا موافقة لترخيص الدينامومتر، ماشيين بإجراءات التعاقد مع حدا من القطاع الخاص لإدارة هذا المورد إن شاء الله. موضوع رخص المهن مثلا، رخص الحرف، كل هاي موارد للبلدية. هناك تكاليف حقيقة كبيرة، يعني مثلا قطاع النفايات. قطاع النفايات بيخسر البلديات بشكل عام، بلدية طول كرم بشكل خاص. احنا اقل رسوم تجبى للعلم، هي اقل رسوم تجبى على مستوى بلديات الضفة الغربية في كل الموارد، في كل الامور. اذا بنحكي عن رسوم النفايات، بنحكي عن اثمان المياه، اي اقل بلدية هي بلدية طول كرم. واحنا مش قادرين حقيقة وغير معنيين بالفترة الحالية انه نثقل كاهل المواطنين برفع هذه الرسوم، غير معنيين وغير قادرين. بالتالي عذرا دكتور، بس قبل ما ندخل على التكاليف ارجع لي لورا معلش بالموارد. تفضلت وقلت شاركني رخص بناء، كهرباء، مي، وايش كمان؟ قلت الحسب، الأسواق اللي هي الأسواق. خلينا أقول موارد تأتي من الإيجارات. من طيب الإيجارات. في الآن مثلا أنا بعطيك مثال، أنا بعطيك بعض الأمثلة كيف. يمكن هذا واحد كان من الشعارات اللي أنا رفعتها في الحملة الانتخابية. قلت الاستثمار الأمثل في موارد البلدية المادية والبشرية. المادية كيف أنا بعطيك مثال. كان عندنا، أكيد أنت بتعرف مبنى بلدية طول كرم، بتعرف مكتبة البلدية. تحت مكتبة البلدية كان في غرف، مجموعة غرف، 4 غرف تستخدم بصراحة يعني لعمال النظافة، كانوا يغيروا فيها ملابسهم، مغلقة من الخارج. إن شاء الله تعالى ببعث لك على الواتساب أنا الصورة قبل وبعد. كانت مغلقة من الخارج، مسكرة كجدران، مفتوحة على الداخل كغرف. يعني الموقع مهم جدا، موقع تجاري، موقع حساس. أنا بخبرتي الهندسية وجدت أنه النظام الإنشائي يسمح أنه تنفتح أبواب وتتحولها إلى محلات تجارية. حولنا ال4 غرف إلى 4 محلات تجارية، 4. كان دخوليتهم للبلدية 120 ألف دينار ال4 محلات، في حينه الدينار كان ب5 شيكل، يعني بتحكي عن 600 ألف شيكل بس الدخولية. إيجارهم السنوي 12 ألف دينار. هذا مورد من موارد البلدية. الصرافات الآلية تتراوح إيجاراتها الآن اللي هي للبنوك. عندنا عدد من البنوك في طول كرم، عدد البنك الوطني، بنك فلسطين، البنك الإسلامي العربي، الإسلامي الفلسطيني، كل البنوك هاي لها صرافات آلية. هاي الصرافات الآلية بتتعاقد البنوك مع البلدية لوضع صراف في موقع معين وبتدفع بدل للبلدية. الإيجارات تتراوح بين 8,000 دولار إلى 10,000 دولار سنوي لهذه الصرافات الآلية. هذا مورد. بنحكي عن مورد أنا بعتز إنه في خلال دورتنا إحنا الحمد لله حصلنا هذا المورد اللي هو مجزي لبلدية طول كرم. شركات الاتصالات تقوم بعمل تمديدات خطوط فايبر مثلا، خطوط لتوزيع النت. فطلبوا منا شركة مدى مثال إنهم يعملوا يستخدموا شبكة البلدية، أعمدة الكهرباء، وإنه يعملوا ترنشات، يعني حفريات لبعض الخطوط الأرضية. عملنا معهم اتفاقية بير، يعني حسب عدد اشتراكات الكهرباء في مبلغ معين لكل اشتراك، قابل كل اشتراك، على أن لا يقل الدخل للبلدية، حصة البلدية شهريا عن 75 ألف شيكل.
هذا مورد. تخيل انه 75,000 شيكل فقط من شركه واحده اللي هي شركه مدى. عندنا شركه كولنت ايضا في اتفاقيه معها برضو بمبلغ اخر. طالبنا الحكومه حقيقه انه يكون هناك في بدل من شركه الاتصالات، لانه شركه الاتصالات فيها عقد حصري مع فيها عقد عفوا مع الحكومه، وهي بتدفع للحكومه. فطلبنا انه الحكومه تدفع للبلديات مقابل انه شركه الاتصالات تستخدم البنى التحتيه في البلديات وهكذا. بدي استفسر كمان على زي مثالا مثلا زي المنتزه البلديه مثال أو المرافق الترفيهية إذا بنفع أقولها. كنت بدي أعرج عليه، أنت سبقتني، كنت بدي أعرج عليه، بس قبله كنت بدي أحكي على مشروع مثلا تم الآن يعني البدء فيه تنفيذه، بدأنا فيه، صار فيه تأخير بسبب يعني مشكلة مع بلاش أقول مشكلة، بسبب توقيف مؤقت من سلطة الآثار لبناء مجمع مواقف سيارات مقابل مستشفى الزكاة. أنت بتعرف المنطقة تماما يا أحمد، مقابل المستشفى كان في محطة الكهرباء هناك، محل محطة الكهرباء الآن سيتم إنشاء مبنى متعدد الأدوار، مواقف للسيارات لخدمة المستشفى والمنتزه والبلدية والمنطقة بأكملها. هذا سيكون مورد صحيح، ممكن يكون إيجار المواقف يعني مش راح يكون هالمبلغ الكبير حتى لا نرهق المواطنين، بس هو أحد الموارد للبلدية. المنتزه احنا ضمناه، والآن الضامن يقوم بتأهيله بحيث يكون شيء حضاري ومميز وملفت للنظر في مدينة طول كرم مقابل مبلغ بيدفعه للبلدية. كل هذه موارد. بدي أحكي جملة أسجلها علي يا أحمد، سجلها علي هذه الجملة. كنت أقول دائما بلدية طول كرم إذا استثمرت مواردها الاستثمار الأمثل ستكون أغنى بلدية من بين بلديات الضفة الغربية كلها. عندنا مجمع تجاري، مجمع فوق مبنى، فوق طابق جوال. انت ايامك يمكن ايام ما كنت كان دور ارضي جوال اللي هو جنب المدرسة العدوية. تم بناء 4 طوابق فوقه. وللحقيقة وللأمانة تم البدء بالعمل هذا زمن المجلس السابق. حقيقة احنا جينا استكملنا العمل بأعمال التشطيبات وتأجير. هذا الآن ال4 طوابق مأجرة بما يزيد عن 40,000 دينار سنوي. طيب هذه يعني موارد على مستوى أصول. كان أيضا بلدية طول كرم تملك أصول محلات تجارية بشكل عام في مواقع عديدة في المدينة، ولكن بظل يعني قانون الإيجار والاستئجار للأسف هذه الموارد قليلة منها، لأنه معظمها مؤجر سابقا، يعني كان إيجارات قديمة. هناك بعض الإيجارات الجديدة في بعض المواقع تعود بدخل جيد على البلدية. دكتور، في معيار او مقارنه بين البلديات في الضفه الغربيه وفقا لحجم الاصول اللي بتملكها؟ التقييم التصنيف، انت بتسأل عن تصنيف البلديات. صح. تصنيف البلديات يقوم بشكل اساسي على نقطتين حقيقة. نقطة منهم قديش نسبة رواتب الموظفين من مجموع مصاريف البلدية. يعني انت البلدية هل بتقوم بمشاريع تطويرية أكثر، مشاريع لخدمة المدينة، ولا معظم دخل البلدية رايح رواتب للموظفين؟ هذا مهم جدا، هذا في التصنيف مهم جدا. الأمر الآخر أيضا المهم اللي هو قديش قيمة مديونية بلدية طول كرم، مديونية البلدية بشكل عام لدى وزارة المالية. وزارة المالية الآن إلها مديونيات على البلديات. كيف المديونية هاي أجت؟ المديونية خلال مثلا فواتير الكهرباء، إذا البلدية ما دفعت فاتورة الكهرباء مباشرة تخصم من المقاصة من حساب وزارة المالية، بالتالي تسجل دين على البلدية. في المقابل البلديات إلها ديون، بلاش أقول ديون، مش ديون، إلها مستحقات على وزارة المالية، اللي هي بدل يعني حصة البلديات من طريقة الأملاك، رسوم النقل على الطرق، استهلاك المؤسسات الحكومية، الكهرباء، المياه. فالبلديات إلها مستحقات على وزارة المالية. هلأ الصافي بين ما للبلديات
أو للبلدية، بنحكي عن بلدية محددة الصافي، وبين مديونية لدى وزارة المالية. إذا المديونية بتزيد، عفوا، يرحمكم الله، بيطلعوا سنويا إذا المديونية هاي بتنقص، هذا عامل إيجابي يسهم في تحسين تصنيف البلدية. إذا المديونية بتزيد، يسهم سلبا بتصنيف البلدية. فهمت دكتور هذه وضحت النقطة. كنت بس مم. بسأل على نقطة تانية، بقول هل هنالك تصنيف وفقا إنه مين أكثر بلدية عندها أصول على مستوى الضفة الغربية؟ لأنه كيف أنت قلت إنه يعني هو سؤال هامشي، لأنه بالأساس قلت لي إنه يعني حتى لو عندك أصول كثير وفقا لقوانين الإيجار اللي موجودة في البلد ما فيش إيرادات. بس لا عندي فضول كان أعرف على مستوى الأصول، يعني شو مثلا موقع طول كرم تقدير الأصول اللي موجودة عندها. بدي أكون صادق معك وصريح، أنا هاي واحدة من النقاط السلبية اللي خلت تصنيفنا ما كانش تصنيف يعني عالي. خلينا أقول تصنيفنا جيد يعني سي بلس الآن تصنيف بلدية طول كرم. ولكن واحدة من النقاط كان إنه ما فيش، لازم ينعمل حصر سنوي للأصول من خلال شركة أو مؤسسة أو كذا اللي هي تعمل على تقييم الأصول. أنا بدي أكون صادق معك وصريح في هذه النقطة، إحنا كان عندنا خلل ولم يتم عمل تقييم للأصول حسب الأصول اللي هو إحنا كان يعني كان عندنا بصراحة حضرنا إنه نعمل طرح عطاء لشركة يعني خبيرة بتقييم الأصول حتى تعملنا هذا التقييم في العام الماضي، وللأسف الشديد لم يتم ذلك. طب إذا بدي أحيد طول كرم على جنب، بقية البلديات هل في تصنيف على مستوى الأصول ممكن تشاركنا فيه؟ أنا ما عندي فكرة، ولكن بعتقد نعم في بلديات أخرى عملت تقييم للأصول. وبتقدر تحكي مثلا طول كرم وين موجودة موقعها بعد ما تعمل؟ هل في تقديرات إنه هي تملك أصول وممكن تكون مرتبتها الثاني الثالث الرابعة الخامسة على مستوى الضفة الغربية؟ صعب حقيقة، ما عندي اطلاع أنا على يعني ما تملكه البلديات الأخرى من أصول، ولكن بشكل عام بلدية طول كرم يعني حيث أنها بلدية، يعني ذكرت أنه بلدية قديمة تاريخيا عندها أصول في أراضي، في عقارات. طيب هاي واحدة من الأشياء يا أحمد اللي حاولنا بنشتغل. بقول لك إحنا خلال الفترة الماضية يعني كان هناك تحديات كبيرة، وكان هناك عمل كبير حقيقة. كان في أولويات اشتغلنا عليها. واحدة من الأمور مثلا هاي قضية فعلا الأصول والأمور المالية والتقاص مع الحكومة كثير. طب الآن عندنا مدارس، أنا بضرب لك أمثلة. المدرسة العدوية هي من أشهر مدارس الوطن، مقامة على مساحة أرض هي ملك للبلدية، المدرسة ملك للبلدية، بعقد إيجار زمن الاحتلال، زمن ما كان الإدارة المدنية، بعقد إيجار الليرة الإسرائيلية. طبعا كيف بدك ترجمه الآن؟ يعني جينا بدنا نعمل تقاص، يعني أثناء إجراءات التقاص طالبنا بدفع بدل إيجار المدرسة للبلدية، لأنه هي في النهاية وزارة التربية والتعليم مفروض تدفع أجرة لبلدية طول كرم، حيث أنه هاي الأرض هاي والمدرسة للبلدية. مدرسة جمال عبد الناصر نفس الشيء على أرض للبلدية، أرض تقدر بثمن حاليا، يعني إذا بتقيم كأصول هاي الأرض ثمينة. في مشكلة أن هذه عقود قديمة من زمن الإدارة المدنية، عقود بالليرة، فصار اتفاق أنه يكون هناك لقاء وجلسة مع حدا متخصص في وزارة التربية والتعليم لإعادة النظر في هذه العقود، يعني عمل عقود جديدة بحيث تكون حقيقة يعني مجزية لبلدية طول كرم. مرة ثانية، باعتقادي أنه بلدية طول كرم تملك من الأصول الثابتة أشياء كثير جيدة. نحكي أقول لك مثال: آبار المياه، آبار، أراضي، محلات تجارية، عقارات تملكها البلدية، وما زالت تملك بيع الكهرباء كمان، يعني هذا إشي مهم.
هذا من أهم الأمور، من أهم الأصول. أنا نسيت هذا من أهم الأصول اللي بتملكها بلدية طول كرم. أنا شفتك نسيته بسجلها على جنب، أشوف صحيح، إذا بدك تنساها ولا بدي أذكرك لا فيها. لا من أهم الأمور، من أهم الأصول اللي بتملكها بلدية طول كرم هي شبكة الكهرباء مع المحولات مع المباني، يعني مع كل اللي مع ما تملكه يعني دائرة الكهرباء من مواد في المستودعات. هذه كلها أصول موجودة. طيب دكتور، إذا بدنا نحط كل هذه الموارد على جنب، قديش بتغطي فعليا من مجمل الموارد نسبة وتناسب اللي بتحتاجها البلدية؟ لأنه كمان فعليا في موارد أخرى من الصناديق والاتفاقيات والمنح اللي بتاخدوها، مزبوط؟ بنفع هيك أقول؟ يعني اللي بدي أقوله إنه موارد البلدية بشكل عام يعني يمكن أن تغطي المصاريف الدورية، يعني الرواتب، الرننج كوست الموجودة. موارد البلدية إذا بنحكي عن رخص البناء، أرباح الكهرباء، المياه. كان في مشكلة سابقا إنه أثمان المياه لم تكن تجبى بشكل عام من المواطنين، بالتالي الآن في مديونية عالية على المواطنين من أثمان المياه. هذه الموارد يعني تكاد تكفي لتغطية المصاريف الدورية الروتينية اللي هي الرننج كوست. إنما المشاريع التطويرية الحقيقة لابد أن يكون هناك إسهامات من جهات مانحة. يعني معظم المشاريع التطويرية اللي بتقوم فيها البلدية هي من خلال منح، سواء من صندوق تطوير وإقراض الهيئات المحلية، سواء من الصندوق العربي للإنماء الاقتصادي والاجتماعي في الكويت، من خلال مثلا أجانا مشروع كبير مهم جدا كان لمدينة طول كرم، مشروع الصرف الصحي من خلال اليو اس ايد، منح من مؤسسات دولية أخرى من خلال التوأمات. عندنا مشروع الآن من مؤسسة آدم سميث البريطانية، مشروع يتعلق بموضوع النظافة والزراعة التخضير في طول كرم. بالتالي يعني ما أردت أني أقوله أنه المشاريع التطويرية هي بحاجة إلى منح ومساعدات خارجية لا تقدر يعني انت قاعد البلدية بتقول لي هاي معلومة مهمة كثير، انت اللي قاعد بتقول لي انه ما تملكه البلدية او الفلوس اللي بتدخل على البلدية يعني يا دوب تكفي لتغطية نفقات البلدية اليومية العادية، ولكن إذا بدك أنت تفتح شارع جديد أو بدك تعمل قصة جديدة تحتاج إلى منحة من صندوق دولي عشان يغطي لك كلفته. هيك أنا عم بفهم عليك صح؟ صحيح صحيح صحيح. بالتالي هذا تحدي صعب. لما ذكرت أنا بالتالي يا أحمد مهم جدا العمل على تطوير موارد البلدية. العمل على تطوير موارد البلدية، بدك موارد إضافية، والعمل على تقليل النفقات. من هون مهم جدا لما قلنا احنا موضوع التوظيف مثلا، هذا واحد من أبواب النفقات. قلل التوظيف، منقلل المصاريف بشكل عام الدورية، ونزيد الإيرادات، نعزز الإيرادات حتى يكون في هامش، في مجال لاستثمار جزء من الدخل للمشاريع التطويرية. والله الحال صعب دكتور. فضول قبل ما هيك طبعا يعني الحال صعب أحمد. لا تنسى مرة أخرى إنه صراحة. إحنا في ظل، لا تنسى إنه إحنا في ظل ظروف احتلال، في ظل ظروف عصيبة. مدينة طول كرم مدينة محاصرة اقتصاديا، بالتالي انت مش قادر لا ترفع لسه دكتور رسوم. انا حاولت بس من بدايه الحوار اني اقشر، يعني بس احاول اشوف لب البلديه، لب العمل البلدي طول كرم نموذجا انه كيف بتشتغل. بعدين نشوف يعني انا في شيء صادم هلا حتى باثر رجعي. يمكن بنلموش كل رؤساء البلديات السابقة لما الناس كانت مثلا بتعتب عليهم أو حتى بتسب عليهم لأنه الجارة اللي عباب الدار مش مسكرة. يعني كيف أنا عم بفهم منك فعليا أنه أي كلفة إضافية، أي جارة إضافية ممكن تكون بمحل هي كلفة إضافية على البلدية ما بقدروش يتعاملوا معها باليوم يوم. يعني هذه نفقات إضافية فوق بتهلك البلدية. كيف أنا فاهم منك؟ طيب مزبوط، بس مش معقول إني أنا معلش بلاش أدخل في الموضوع هذا. لا فوت بلاش فوت.
لا بلاش أدخل في هذا الموضوع. هنا بيجي دور أقول لك حسن الإدارة وفقه الأولويات. فقه الأولويات، في عندي أولويات، يعني كيف نرتب الأولويات هاي مهمة جدا. كيف أعزز الإيرادات دون ما إثقال كاهل المواطنين، هذا مهم جدا. وأولا وأخيرا يا أحمد التوفيق من الله سبحانه وتعالى. طيب بس جدك تحكي لي عن النفايات انت وموضوعها. انت جبت سيرتها هلا، النفايات بدي احنا تفصلني. بلدية بس طول اسمح لي، كرم تتكلم. نعم اسمح لي، اول فعليا ما يعني بدي كمان يعني تفهمنا شو صار. ليه الناس في بداية فوزك او اخذك للبلدية، فوزك بالبلدية، الناس صارت تشكي من انه بطلت البلدية بتلم الزبالة من والنفايات من المناطق المتعددة. شو صار وقتها؟ بس انت ذكرتني في الموضوع هذا، ففهمنا اياه وفهمنا فعليا البلدية لا ما ضمن نقاش لا النفقات. ما يعني مش عارف هذا الحدث انه بطلت البلدية تجمع النفايات. لا، ما حصلش هذا، ما حصل بداية فترتنا. لا بالعكس كان في بداية فترتنا تشجع وتشجيع من كثير من المتطوعين. هذا عملت الترند، بلدية طول كرم عملت بس كان ترند على مستوى ردة الضفة فعل هذا الغربية. الترند دكتور على لا انه يعني لا ما لا كانش في لا جمع لا للنفايات. لا مش ردة فعل، بالعكس مش ردة فعل، مش ردة فعل، هو مبادرة، كانت مبادرة جيدة من عدد كبير من الشباب المتطوعين اللي حبوا انه يبادروا في تجميل المدينة، في المحافظة على نظافتها، في ظل هون النقطة المهمة، في ظل موارد محدودة وإمكانيات محدودة لدى قسم النظافة. كان عندنا عدد الآليات أو عدد السيارات اللي بتجمع النفايات قليل، عدد العمال نسبيا قليل اللي بيجمعوا النفايات، المساحات واسعة كبيرة، مساحة المدينة، بالتالي كان في يعني رغبة من عدد من المتطوعين. وكان كل يوم جمعة، تخيل، أكيد كنت تتبع على الفيديوهات ولا النشرات كيف كانت هذه الحملات تترك أثر إيجابي عند الناس في أنه تعمل مظهر جمالي ويعني نظافة للبلد. لكن بعدها شو اللي خلى الموضوع يوقف؟ الاجتياحات. تفضل. معي يا أحمد، يعني فالاجتياحات المتكررة، لما بدأت الاجتياحات توقفت حملات العمل التطوعي، لأنه ما بتعرفش أنت وين بتكون المنطقة اللي بيتم اجتياحها. هذا ما حصل. الحمد لله خلال الآونة الأخيرة تم تعزيز موارد قسم النظافة بمساعدة من مؤسسة آدم سميث زي ما حكيت. تم توريد حوالي 800 حاوية بأحجام مختلفة للمدينة. في مشروع لتعيين عدد من العمال على نظام الاستيعاب، يعني لفترة محددة للعمل في مجال النظافة. تم التعاقد مع مقاول للمساعدة في جمع النفايات. بالتالي يعني خلال الفترة هاي وشغالين الآن في هالفترة هاي حاليا في عمل جيد. وإذا بترجع لصفحة البلدية بتشوف أنت الصور، بتشوف الفيديوهات اللي بتبين العمل في مناطق عديدة في المدينة والضواحي لتنظيف البلد. القصة وين؟ التكاليف. ليش ما كان في إمكانية أنه البلدية تشتري سيارات حديثة؟ طبعا مرة تانية معدات وآليات والسيارات اللي بتجمع النفايات خرابها كثير معروف، لأنه يعني بيتم تعبئة نفايات وفيها مواد كيماوية. المهم في صيانة إلها دورية بتكون مكلفة. السيارة مفروض ما تدوم أكثر من 4 إلى 5 سنوات. إحنا سياراتنا صار لها سنوات طويلة، ما في إمكانية لشراء سيارات جديدة خلال الفترة الماضية، لأنه قطاع النفايات في مدينة طول كرم يكلف البلدية خسارة ما بين 5 إلى 7 مليون شيكل سنويا. انت تخيل، معلش بس تخيل رقم قديش بكلفنا طن النفايات حتى يترحل من المدينة. بترحل لوين؟ لمكب للنفايات بالقرب من دوار بلعة، وبعدين يتم ترحيله إلى زهرة الفنجان. كل طن يكلف مبلغ وقدره لا يقل عن 280 شيكل. طن الواحد بكلف البلدية. طيب في المقابل
قديش إحنا النفايات، رسوم النفايات التي تجبى من المواطنين؟ 15 شيكل في الشهر على الشقة أو البيت الواحد، مقابل كل اشتراك كهرباء 15 شيكل، يعني نص شيكل في اليوم. تخيل. أقل بلدية من البلديات المجاورة إلنا، بلديات المجاورة يعني لبلد لا طول كرم، الرسوم 30 شيكل، 30 شيكل يعني شيكل في اليوم. إحنا طبعا كما قلت مرة ثانية لسنا بصدد رفع أي رسوم في ظل الظروف الراهنة والوضع الاقتصادي اللي بتعاني منه مدينة طول كرم. عشان هيك ليش بقول لك يا دوب انه الايرادات تغطي التكاليف، انه في عندنا خساره في قطاع النفايات يعني بشكل واضح. يعني صيانة الشوارع مثلا، الصيانة احنا للأسف الشديد كثير، يعني مناطق كثير، شوارع كثير رئيسية في مدينة طول كرم لم يتم عمل صيانة لها منذ فترة طويلة. تعرف أي شارع نتيجة الأحمال، أنا بحكي هندسي وعلم، نتيجة الأحمال اللي بتمر مع مرور الزمان بحاجة إلى صيانة، إلى قحط وإعادة تزفيت، ولكن الإمكانيات المالية المتاحة حاليا ما كانت تسمح بهذا الشيء، وما كان في موارد من جهات مانحة اللي نقوم بهذا العمل. نأمل إن شاء الله تعالى في المرحلة القادمة أن يكون التركيز بشكل واضح. مرة بدي أنا أوقف عند النقطة هاي يا أحمد. التركيز خلال المرحلة القادمة سيكون إن شاء الله تعالى على موضوع الطرق، فتح طرق جديدة، صيانة الطرق القائمة، سيكون التركيز على موضوع تجميل المدينة من خلال النظافة والزراعة، يعني التخضير للمدينة، وسيكون التركيز على تعزيز إيرادات البلدية بإنشاء مشاريع جديدة. ذكرتني بشيء على موضوع الإيرادات وتعزيزها كيف. احنا عملنا مشروع، عندنا الآن مشروع يتم تنفيذه وإن شاء الله تعالى قريبا جدا بيتم افتتاحه، اللي هو تطوير الحسبة، سوق الخضار المركزي. هذا المشروع قيمته $1 مليون بدعم من منظمة الفاو، منظمة الأغذية والزراعة العالمية. $1 مليون. هذا المشروع على أرض للبلدية مساحتها 4 دونمات، هاي ضمن الأصول اللي كانت البلدية، أرض مساحتها 4 دونمات. الآن أقمنا عليها ثلاجات للخضار والفواكه، فراح يكون تخزين في هذه الثلاجات هو مقابل أجرة تدفع، مقابل مبلغ يدفع للبلدية، فهذا مورد راح يكون للبلدية. راح يكون في سوق للمنتجات الزراعية النسوية، الجمعيات الزراعية، في عنا عدد من الجمعيات الزراعية في طول كرم وضواحيها والبلدات المجاورة إلها، يعني بتنتج مخللات، بتنتج يعني أشياء زراعية. بالتالي راح يكون سوق لهذه المنتجات إن شاء الله في المنطقة في الحزب الجديدة. طب دكتور، بدي أستأذنك، إياس بعده عندك؟ نعم بدنا إياس. نعمل بس نفس الحركة الماضي. يس تمام، يعطيك العافية دكتور. أنا آخر إشي ما سمعت، بس بدي هلأ صححني إذا أنا بس رح أشوف بعدين، يعني براجع التسجيل التاني. بس أنا هلأ بدي أسألك فعليا على فترة الاجتياحات، رح نفوت فيها أكتر. فبس تمام. صحيح إنه ما ذكرت إشي بهذا السياق، صح؟ لا، أنا ذكرت عن تطوير الموارد، إنه في عندنا تمام مشروع جديد في الحسبة مم. بقيمة $1 مليون. أوكي تمام. تمام. طيب دكتور، الكثير من الخطط، ويمكن هذا اللي خلاني أصلا يعني أتوجه لك بهذا الحوار بالأساس. أنا يعني بتعرف في إشي بالبلد عبارة عن وهم من محل. البعض هيك بفكروا يعني، أو بين قوسين وهم، إنه إحنا وهم القدرة على التخطيط. يعني ما في فلسطيني بنفع يقول شو أهدافك بال5 سنين الماضية، ولا إنه نعم. اعمل هيك مجموعة من النقاط عشان تبلش يومك، ولا على مستوى فرد ولا على مستوى مؤسسات. ونموذجا اللي صار في العمل البلدي، انه انت اجيت وعندكم مجموعة من الكفاءات اللي موجودة اللي تصدرت، وانت كنت عامل توليفة النجاح، يعني ألف باء وفقا للممارسات الإدارية. صارت فعليا الامتحان الأكبر اللي بتتعرض له كل مؤسساتنا الفلسطينية، اللي هو الاجتياحات المتتالية.
إذا بدي هيك بس تقدير هيك يعني بالأول جارف عام بعدين ندخل بالتفاصيل أكثر. قديش الاجتياحات المتتالية لطول كرم مع حجم الدمار اللي موجود أفشل أو أخفق أو أخر أو عطل مخططات سابقة موجودة عندكم بالأول، وإلى أي درجة صار عمل البلدية هو فقط محاولة آه، آه، ترقيع خليني أقول، ومحاولة تخفيف من أضرار الاحتلال على مدار فترات الاجتياح؟ تمام. يعني بستطيع أقول إنه على الأقل ما جرى خلال السنتين ونص الماضيات من اجتياحات وتدمير للبنى التحتية أعاق، يعني أقول، خططنا التطويرية ومشاريعنا التي كنا نفكر بها لتطوير المدينة بما لا يقل عن 50%. يعني التراجع لغاية 40%، لغاية 40%. ممكن أعطي بعض الأمثلة، أقول لك بالأرقام. البلدية تكلفت في مقابل صيانة الأضرار في المدينة والمخيمين، نحكي عن الكهرباء، المي، الصرف الصحي، الشوارع، ما لا يقل عن 40 مليون شيكل. لما بتحكي هذا الرقم أنت 40 مليون شيكل على مؤسسة زي البلدية في ظل هذه الظروف الاقتصادية الصعبة، هذا رقم كبير. الرخص البناء تراجعت. ليش أنا بحكي على نسبة 40%؟ رخص البناء اللي بتبين حالة التطوير اللي في المدينة، مشاريع، نزلت 40%. إذا كنا مثلا خلال شهر يدخل على المجلس البلدي 100 معاملة بناء للترخيص، الآن بيدخل ما لا يتجاوز 40 معاملة. يعني بنحكي عن 40%، نزل 60%. لا بس البناء مستمر. نعم، البناء مستمر، بس الرخص اللي وقفت، يعني تقديم الناس للرخص. لا، ما هو طب بالتالي ما هو إذا قلت الرخص، صحيح في ناس بتبني، ولكن كيف بتبني؟ مضطرة إنها تبني، لا إنه فاهم واحد خرج. بس بحاول أشوف كمان حتى أخذ اللي بتتفضل فيه على حتى أسقطه البناء، حركة البناء طبعا أسقطه طبعا كمان على مستوى اقتصادي، يعني عشان أفهم وضع هذا اللي الاجتماعي. بحكيه، المستوى الاقتصادي، ما وقيسه على المستوى الاقتصادي. المستوى الاقتصادي نزل كله إلى 40% أو أقل. طيب، كان عندنا واحد من المشاريع الهامة جدا اللي كنا نتأمل إنه هاي راح تنعش وتطور إيرادات البلدية، مشروع مجمع تجاري في محل مواقف سيارات نابلس، مجمع الكراجات القديم، أكيد بتعرفوا أنت يا أحمد. مركز المدينة في مشروع كان معمول له مسابقة هندسية، وتم اختيار 3 مكاتب هندسية، والمخططات موجودة لعمل 10 طوابق. مشروع ضخم جدا، مورد رئيسي جدا كان رايح يكون للبلدية. عملنا إعلان إبداء اهتمام، تقدم عدد من المستثمرين سواء شركات أو بنوك، تقدموا حتى يدخلوا على هذا الاشتراك مع البلدية في هذا المشروع. ولكن صارت حالة الحرب وحالة الاجتياحات، توقف كل شيء. لا يعقل من الناحية الاقتصادية في ظل هذا الوضع الاقتصادي المتردي لطول كرم تيجي تطرح الآن شيء مزاد. يعني خلينا نقول إنه حدا يجي يشاركك، أنت يا دوب هلا بدك تسكر 40 مليون. لا، ما هو مش احنا اللي رايحين ندفع، مش البلدية اللي بدها تدفع. انت بدك حدا مستثمر يجي يتشجع ويقدم لك عرض مالي، عرض جيد، مشان يكون شريك في هذا المجمع. زي مجمع بلدية نابلس، بلدية نابلس اللي على الدوار، هذا دخل فيه شريك معروف، يعني صندوق الاستثمار، وفي النهاية رجعت ملكيته للبلدية. احنا هيك كانت الفكرة، انه يكون يدخل مستثمر بشراكة مع البلدية، بيعطي دخل سنوي في بداية المرحلة لفترة معينة، وبعدين بيقول المبنى بكامله مع دخله للبلدية. هذا في ظل ظرف اقتصادي صعب، مش معقول انك تطرحه بالمزاد في هذا الظرف. طب بالتالي تم تجميد. جباية المي والكهرباء كمان قلت. الكهرباء، ما هي الكهرباء كرت، لأنه الكهرباء بس في عندك يعني في حوالي 15% عدادات ميكانيكية اللي هي مش كرت، فاتورة بالذات للمؤسسات.
هون بديش أدخل في هذا الموضوع لأنه تأثرت قليلا، ولكن بنحاول أنه ندخل من خلال التقاص. معلش خليني ما دام سألت لا لازم أجاوب. يعني انت ليش في اشياء ما بدك تجاوب عليها؟ في شغلتين يعني هم بس عشان افهم. بديش اكون انا بقول لك اني بديش ادخل بتفاصيل كثيره قد لا تكون يعني في المواطنين يعني مهتمين فيها، قد لا تكون بجوز هي هذا حوار طويل، هو مش حوار 10 دقائق يعني زي كأنه شهاده تمام. للتاريخ، فقد ما تعطينا تفاصيل بتساعدنا. انت سألت عن دخل الكهرباء والمي. الكهرباء يعني احنا بنحاول نضبط، خلينا نقول يعني بنحاول استخدم عبارات، بنحاول نضبط الايرادات للكهرباء والمي. مثال، احنا في موضوع الكهرباء بنزود البلدية بتزود مستشفى الذكاء واللي الآن يسمى مستشفى الإسراء بالكهرباء والمياه. تراكم على المستشفى ديون تجاوزت 6 مليون شيكل سابقا. في ظل ظروف راهنة صعبة المستشفى غير قادر انه يدفع للبلدية. بس البلدية هل بتقدر تقطع الكهرباء او المي عن المستشفى؟ مستشفى خيري زي هذا المستشفى بتقدر؟ ما بتقدر. المستشفى في نفس الوقت الآن له ديون على وزارة المالية مقابل التحويلات تجاوزت 10 مليون شيكل. فهمني؟ يعني في تحويلات بتحولها الحكومة، بحولها مستشفى الحكومة على مستشفى الإسراء، بالتالي في مستحقات لمستشفى الإسراء على وزارة المالية تجاوزت 10 مليون شيكل، والبلدية لها على المستشفى فوق 6 مليون شيكل. جينا عملنا اتفاقية مع وزارة الحكم المحلي ووزارة المالية ومع وزارة الأوقاف، لأنه هي كونه تابع للزكاة تحت مظلة وزارة الأوقاف، إنه ينعمل تقاص. كيف التقاص؟ إنه هاي المبلغ اللي على المستشفى ثمن كهرباء ومياه يخصم من مديونية بلدية طول كرم لدى وزارة المالية، ويخصم من حساب من الدين اللي للمستشفى على وزارة المالية. فصار التقاص مع وزارة المالية، بس مقابل ذلك أعطينا نسبة خصم على المديونية هاي للمستشفى، لأنه برضو المستشفى في وضع صعب. هلا يعني النسبة اللي أعطيناها بنعتبر إنها مساهمة من البلدية في الوقوف إلى جانب هذه المؤسسة الأهلية الوطنية الخيرية اللي بتقدم خدمة للمدينة ولغير المدينة للمواطنين في محافظة طول كرم. طب هون اسمح لي معلش، الكهرباء مضبوطة يعني بتحكي لي على 15% لمؤسسات، وقادر أتخيل حجم كيف رح تدخل الفلوس هذه أول آخر يعني المصاري. نعم. وفاهم إنه هي مضبوطة بقضية الكارت. المياه مش كارت. كان بصراحة نعم، هذا المياه هاي سؤال مهم جدا. يمكن بعض الناس شكوا من هذا الإجراء، ولكن كان لابد من هذا الإجراء. الناس بشكل عام ما كانت تدفع فاتورة المي، فاضطرينا شو نعمل الآن؟ نربط المي مع كرت شحن الكهرباء. يعني اللي بيشحن كهرباء بدك تشحن ب100 شيكل كهرباء، 20% من المية بتروح ثمن مي، بما ينسجم أو يوازي استهلاك المواطن أو استهلاك المنزل يعني الشهري من المي. يعني بنقدر أنه مثلا بيشحن كهرباء 300 شيكل، بنخصم 20% يعني 60 شيكل اللي هو استهلاكه خلال الشهر من المي. طب برأيك هذا إجراء عادل بحق الناس؟ بالتالي هذا الإجراء مرة ثانية عفوا، برأيك هذا إجراء عادل بحق الناس؟ يعني ذات المنطق اللي انت اشتغلت فيه مع مستشفى الذكاء انه انت ما بتقدر تقطع عنه الكهرباء، مش بذات المنطق لازم نتعاطى مع المواطنين اليوم خلال الفترة الصعبة الاقتصادية الصعبة اللي موجودة؟ احنا خلال الفترة الاقتصادية الصعبة يا أحمد قمنا بعدد كبير من الإجراءات برضو أرهقت البلدية. من ضمنها أسسنا صندوق سميناه صندوق المشاركة المجتمعية. الحالات اللي هي مصنفة شؤون اجتماعية ووضعهم المادي الصعب كنا نشحن لهم ولا زلنا بشحنات مجانية لمدة 6 أشهر يعني بقيمة 50 شيكل زائد رسوم النفايات، يعني 65 شيكل نشحن له شهريا مجانا لمدة 6 أشهر. هاي للحالات الاجتماعية. قمنا بالشحن للنازحين لمدة 3 أشهر.
تحكي عن عدد مش قليل يعني. صحيح هاي حالات اجتماعية اللي هي يعني بيوصلنا احنا آلاف. توثيق. لا مئات، ما بوصل آلاف، لا مئات وليسوا آلاف. ولكن أيضا شحنا للنازحين اللي ثبت انهم طبعا ضمن كشوفات بالتنسيق مع لجان الخدمات في المخيمات. شحنا لمدة 3 أشهر بمبلغ معين. وصل حقيقة المبلغ اللي شحنا فيه حوالي 1,000,000 شيكل، يعني كهرباء ومي للنازحين. عادل أحمد، معلش، أنت بدك المؤسسة في ظل هاي الظروف الصعبة كمان تكون واقفة على إجريها صامدة. بتقدم الآن البلدية بتقدم الخدمات الاعتيادية، الكهرباء والمي والصرف الصحي والنفايات والشوارع. بتقوم بأعمال الطوارئ. تخيل انت، احنا ما دخلناش على موضوع الطوارئ. كل ما محول انضرب بدك تروح تستبدله، كل ما خط مي انضرب بدك تروح تستبدله، كل ما شارع انحفر وتجرف بدك تروح تشتغل تعمل له صيانة. هذه أعمال الطوارئ أرهقت موازنة البلدية. بنشتغل شؤون اجتماعية اللي زي ما قلت لك، الحالات اللي بتجينا سواء من المواطنين اللي هم ذوي الاحتياج، يعني شؤون مصنفين عند الشؤون الاجتماعية انه هم تحت خط الفقر، او النازحين. كل هاي الحالات الآن بنعمل إحنا تقسيط الرسوم الاشتراكات، اشتراك المي، اشتراك الكهرباء، حتى نسهل على الناس، نعمل لهم تقسيط للرسوم هاي. هلا دكتور، انا لما سألت الشيء العادل، بس عشان اوضح لك كمان شو قصدي، انه في شيء بيتعلق بمؤسسات البلد من الوزارات المختلفة، في منح على سبيل المثال بتنزل للجامعات، وفي منح يفترض بتنزل للكثير من المؤسسات. لما بمرحلة من المراحل على سبيل المثال وزارة التعليم العالي ما أو بطلت تسدد شو مطلوب منها أو شو مفروض تدفع للجامعات، انعكس هذا الشيء على الأقساط وانعكس على غيره. أنا فاهم إنه في هيك دورة حياة اقتصادية موجودة، أكيد بس أكيد. بالطوارئ بالاجتياحات مع دفع المصاري تبعت المحولات وغيرها، وأنا فاهم حاجتك للموارد. بالنسبة لإلي بشعر إنه المية والكهرباء هم أكثر إشي بخنقوا البني آدم. يعني أنت يعني المي، يعني لسه الكهرباء ممكن الواحد يقعد من غير كهرباء، بس المي خلص، يعني هذا الإشي الأخير. فبالنسبة لإلي مجرد إنه نبلش نقول إنه في دفع مسبق لكمان المي، يعني من هذا الباب أنا سألت. هو حقيقة لا، معلش أوضح لك، هو مش دفع مسبق. المي مش دفع مسبق، يعني هو بغطي المديونية اللي على المي. أحمد معلش، يعني أنت ما بتقطع مي على حدا؟ هل تتخيل؟ لا قطعا، بالقانون أصلا، بالقانون ممنوع قطع المي والكهرباء عن أي مواطن. بالقانون لا نقطع المي ولا نقطع الكهرباء بالمطلق. لا أنت ما بتقطع، بس أنا معيش مصاري، معيش انقطع الكرت، يعني بتقطع الكهرباء عن الدار. لا ما هو مش كرت مسبق دفع، لا ما تطول لي بالك، هون مهم جدا. احنا المي عندنا مش مسبق دفع. أوكي. المي كانت الناس خلص المي عداد وفواتير، والناس ما بتدفع بشكل عام. تراكم عليها مبالغ كبيرة جدا، وفي ناس مقتدرة. للأسف أنا بحكي إنه كان في تقصير من البلدية في مطالبة المواطنين بدفع فواتير المياه. المي زي ما قلت لك أرخص مي على مستوى الوطن. لما بتقول أنت الكوب 1000 لتر ب2.5 ولما بتعطي خصم 20% بصفي شيكلين. المواطن استهلاكه بالشهر قديش؟ 30 شيكل، 35 شيكل، 40 شيكل، مقدور عليه الاستهلاك. بس الآن لما بتراكم مبالغ بالملايين، ما بدي أعطيك الرقم حتى لا تصدم، رقم مديونية المي على المواطنين خلال السنوات هاي الماضية. لا أعطينا إياه، مهم. رقم مذهل. طب ليش ما بدك تعطينا إياه؟ ما بدي أعطيك إياه حقيقة. رقم مذهل بعشرات الملايين، لأنه الرقم هذا يحدث يعني، بس بعشرات الملايين. رقم بعشرات الملايين ديون مي على المواطنين. طب بدك تضل هذا المبلغ يضل يتراكم ويزيد المديونية في الوقت اللي البلدية زادت عليها المصاريف في ظل ظروف الراهن وقل الدخل؟ أبسط شيء إنه المواطن يدفع على الأقل. إحنا
متعاونين جدا جدا مع كل مواطن. لما بيجي مواطن بيقول يا عمي أنا وضعي المادي 1 2 3، أنا مش قادر أدفع 20 شيك 20%، بننزل له إياها 10%، وأحيانا بننزلها 5%، حسب حالة المواطن وحسب استهلاكه للمي، بس على الأقل يشعر إنه بدفع شيء من ثمن المي. تمام. انا فهمتك، بس معلش عشان انت قلت ربطها. طيب انا عشان انت قلت بس أنا بدي ربطها تتخيل، بنظام بدي الكهرباء، تتخيل وانا نظام الكهرباء مربوط حساس كيف؟ عندي، مستفز لإلي يعني من زمان. أحمد، إذا عندنا 25,000 شيكل، عفوا 25,000 اشتراك مي، 25,000 اشتراك مي، إذا كل مواطن بس دفع 20 شيكل، 20 شيكل فقط من ثمن المي في الشهر، احسبهم كم بيطلع عندك؟ 500,000 شيكل. بالنسبة للبلدية تعني شيء، تعني يعني تعزز الموارد في ظل هذه الظروف الصعبة، ولا ترهق المواطن. ال20 شيكل بالشهر بيرهقوا المواطن انه يدفع ثمن مي. يعني انا بس فكرتي دكتور لما سالت كمان، لما يعني اول شيء عندي كان تحفظ دائما على نظام الكهرباء الكارت، نظام الدفع المسبق، لانه شيء مستفز يعني، خاصه باوضاع الناس الاقتصاديه المتقلبه يعني. ولما انت ذكرت المي ربطها بنظام الكهرباء مباشرة، يعني ضرب فيوز الكهرباء عندي. ففهمت انه كمان المي دفع مسبق من هذا الباب. انا سألت بس فاهم الحاجة، بس مرة ثانية من أكتر من في مكان. هناك مراعاة كبيرة جدا حقيقة لوضع الناس، في مراعاة كبيرة. بديش أقول لك قديش عملنا إجراءات للتخفيف على المواطنين، إجراءات لإعفاء الناس اللي تم اجتياح منازلهم. التجار اللي في شارع دكتور، نابلس، هاي نقطة الطوارئ اللي تفضلت يعني فيها، هاي نقطة الطوارئ اللي تفضلت فيها، هل في حدا بشيل معكم في الطوارئ، ولا البلدية بتتحمل كل تبعات الاجتياحات؟ لا طبعا لا، في لجنة طوارئ عليا. خليني أوضح، يعني في مستويات. فضل. على مستوى الحكومي في لجنة طوارئ عليا من وكلاء وزارات، عدد من الوزارات ذات العلاقة، وزارة الأشغال، الحكم المحلي، التنمية الاجتماعية، وزارة المالية، وفي مخصصات في من خلال مجلس الوزراء يقر مخصص للطوارئ، تسمى منحة الطوارئ. يعني موضوع صيانة الشوارع اللي بيتم تدميرها بالكامل، هذا في أغلبه هو من خلال منحة الطوارئ. حقيقة موضوع شبكات المي، شبكات الكهرباء، أيضا كان في مساعدة من خلال منحة الطوارئ الحكومية. أيضا على مستوى المحافظة تم تشكيل لجنة برئاسة المحافظ عطوفة المحافظ، سميت بلجنة الكرامة، يرأسها محافظ المحافظة وبعضوية البلدية والغرفة التجارية وجمعية رجال الأعمال، لجان الخدمات المخيمات، وزارة الحكم المحلي، التنمية الاجتماعية. المهم عدد من الأعضاء في لجنة الزكاة مثلا ضمن لجنة الكرامة. لجنة الكرامة هاي هدفها هو استيعاب حالة الوضع العام للبلدية. أنشئت عدد من التكايا، مثلا التكايا اللي هي بتعد الطعام بتوزعه على الناس يعني المحتاجين. وحالة الفقر الآن وحالة الاجتياح زادت في مدينة طول كرم ومخيماتها وضواحيها. بالتالي لجنة الكرامة عملت حقيقة بالكثير في موضوع الإيواء، موضوع توفير الطعام، توفير العلاج. يعني هذا هو. احنا كبلديه احنا جزء من اللجنه هاي، ولكن هي اللجنه اوسع واشمل، في تعاون كان من الهيئات المحليه المجاوره لمدينه طول كرم. يعني لما تتحرك جرافاتكم تفتح طرق انتوا يعني هذا مش على نفقه البلديه. الاشغال تتحرك مع جرافات الاشغال ومعدات وزاره الاشغال. تم الاستعانه باليات ومعدات من الهيئات المحليه المجاوره، بلديه عنبته، بلديه بلعه، بلديه دير الغصون، بلديه عتيل. يعني الكل الحقيقه يعني روح التعاون الموجوده بين مؤسساتنا وفي مجتمعنا يعني روح عاليه جدا. القطاع الخاص يعني المقاولين اللي عندهم آليات ومعدات ساهموا. احنا كنا كبلديه يعني بصراحه نساعد في توفير مثلا السولر، يعني نعبي الجرافات والبواقر بالسولر او التركات، وهم يساهموا بمعداتهم بجهدهم بعمالهم. فعشان هيك الحمد لله رب العالمين حقيقة يعني صار استيعاب للحالة.
أنا لما كنت مدعو في إيطاليا بشهر 1 زرنا عدد من البلديات في مقاطعة توسكاني، وقعنا اتفاقية توأم مع إحدى البلديات. كان السؤال اللي بيدور لما بنشرح لهم عن وضع مدينة طول كرم ووضع المخيمات والاجتياحات إنه كيف تم استيعاب هذا العدد الكبير من النازحين. تحكي عن أكثر من 20,000 اللي نزحوا وتم استيعابهم، ولا واحد نام في الشارع، ولا واحد ولا مواطن نام في الشارع. ليش؟ لأنه الحمد لله في تضافر للجهود، في حالة انسجام بين المؤسسات كلها استوعبت هذا الوضع. كما قلت لجنة الطوارئ الحكومية، لجنة الطوارئ اللي على مستوى المحافظة، المؤسسات كلها، كل واحد في مجاله وفي دوره قام بجهد يقدر، يعني جهد مشكور عليه. طيب. في نقطة مش عارف إذا هي حساسة، بس كتير بنحكى عنها على السوشيال ميديا من الشباب فعليا أكتر إشي، اللي هي قضية مش عارف شو بتتسمى، التعديات أو التعديات على الشوارع، على الأرصفة والبسطات وتنظيم البسطات وهيك. وأنا شفت صور وفيديوهات، يعني إشي مش عارف كيف صار، يعني كيف واحد نقل محله حده من محل، فتح يعني أخذ الرصيف اللي قدامه كله وسكره كزاز كمان وغيره. فصرت أشوف الأجيال، يعني الشباب الصغار اللي هم مبسوطين وشغالين في طول كرم وحابين البلد أكثر، يعني ما بيعلقوا بإشي سلبي غير هذه النقطة. أكتر شيء عم بشوفها في الأيام الماضية هذه، مين بيتحمل مسؤوليتها أول إشي؟ برضو سؤال جيد. يعني أنت ما شاء الله أسئلتك كلها بالصميم، وبتخليني يعني تعطيني المجال إني أجاوب على أسئلة في أذهان كثير من الناس. إحنا موضوع البسطات نرجع برضو للوضع العام. الوضع العام فرض هذه الحالة. أنت لما بتحكي عن عدد العمال اللي كانوا يشتغلوا داخل الخط الأخضر من طول كرم وضواحيها والبلدات المجاورة إلى حوالي 15,000، تخيل هذا الرقم. هذول الآن بدون عمل. ممكن بعضهم عدد قليل بيشتغل الآن في المصانع المجاورة لمدينة طول كرم، غرب طول كرم، بس عدد قليل. ولكن على الأقل في عندك 10,000 عامل انقطعت بهم السبل، بطلوا يشتغلوا في الداخل، ما في فرص عمل إنهم يشتغلوا في البلد. وين يروحوا؟ شو يعملوا؟ طيب اللي نزحوا من بيوتهم أجبروا أنهم أخرجوا من المخيمين. 20,000 اللي طلعوا قديش منهم أيدي عاملة؟ 20,000. هدول أجبروا الآن بدهم يستأجروا شقق، بدهم يحاولوا اللي عنده قطعة أرض صغيرة في أطراف مدينة طول كرم بيحطوا له غرفة ولا بيجيب له كونتينر بده يقعد فيه، وإحنا كبلدية نتعاون بأنه نعطيه خدمة مية وكهرباء ونساعده أنه يقعد في مكان مشان توفر له مأوى. طب هذا من وين رزقه؟ شو يعمل؟ إذا حط بسطة على الدوار ولا على الرصيف ولا في منطقة، ما حط بسطة يترزق منها. هاي البسطة في أي وقت تتحسن الظروف تنشال، تروح. فالظرف العام الحقيقة قاهر، وفرض علينا هذه الحالة إنه بدنا نتعامل أكثر من مرة. كنا بالترتيب، طبعا هذا الموضوع لا يخص البلدية فقط، بس هذه نقطة غير دكتور، غير نقطتي قضية البسطات واضحة. جايك فيها لا، لأنه أنا كمان ما يعني يعني لا أحرض على إزالة البسطات، بالعكس يعني تمام. مطلقا. أحمد، الآن إحنا عدة مرات وحصل لقاءات حقيقة مع المحافظة، عطوفة المحافظ، مع الغرفة التجارية، حتى نعمل على تنظيم موضوع البسطات، مش إزالتها، نعمل تنظيم، إيجاد بدائل. يعني عندنا الآن أكثر من بديل مطروح، أكثر من بديل. حقيقة كنا بدنا نبدأ بهذا الأمر قبل رمضان، بدأنا شوي بالتنظيم، بعدين اصطدمنا بحالة أو أكثر، يعني حالات خلينا أقول كانت فرضت إنه نوقف الموضوع. يعني لما تصطدم أنت مع واحد مريض سرطان وفي وضع صعب، وضعه الصحي صعب ووضعه المادي صعب، وحاطط بسطة في مكان معين، وجيت بدك تقيمه من المكان هذا اللي صلوا فيه فترة طويلة، سنوات طويلة، اصطدمنا بهذا الواقع احنا كبلديه وكمحافظه وكغرفه تجاريه، كل المؤسسات هاي. فصار الموضوع يعني طلب تاجيل الحقيقه الاجراء هذا
لتنظيم البسطات أو نقل البسطات إلى مواقع مخصصة إلها تأجيله إلى ما بعد رمضان. بتأمل إن شاء الله تعالى، بتأمل في المرحلة القادمة يكون في تنظيم لموضوع البسطات في مواقع مخصصة إلها ضمن أسواق شعبية مرتبة. وبهالحالة هاي إحنا ما بنكون قطعنا أرزاق الناس، ولكن بنكون نظمنا الأسواق. هذا من ناحية البسطات. موضوع التعديات، طب بنفع بس عشان انت اتفضل. هون ما اجبتني على الاكشاك، صح؟ بدي اجاوبك لما بتحكي على البساط ما بنحكي على الاكشاك. نعم. نعم، الاكشاك احنا شكلنا لجنة للاكشاك. هذه اللجنة أنا وضعت لها خارطة الطريق كيف تتعامل مع موضوع الأكشاك، إنه يكون الأكشاك بشكل منظم، مرخصة في مواقع محددة. هناك بعض الأكشاك القانونية اللي أخذت ترخيص من البلدية في مواقع محددة ولا تؤثر لا على حركة المرور ولا حركة، بالعكس هي بتعطي منظر يعني خلينا نقول مقبول إلى حد ما، بتخدم بعض الشباب اللي خلقت له فرصة عمل. في عنا بعض الأكشاك المرخصة، ولكن في أكشاك متعدية. هذه الأكشاك لابد حقيقة في وقت ما وإن شاء الله تعالى بيكون قريب من تنظيم هذه الأكشاك بترخيصها في أماكن محددة. دكتور، مين بيملك هاي الأكشاك؟ مين بيملك نعم. الأكشاك؟ الأكشاك في جزء منها تملكها البلدية عدد محدود، يعني هذا أجد ضمن مشروع تملكها البلدية عدد محدود، نحكي عن تقريبا 10 أكشاك تملكهم البلدية، هدول في موجودين على شارع السكة. والأكشاك الأخرى لا بيملكها صاحب الكشك. صاحب الكشك طب أنا بعرف ترخيص. حالات فعليا أشخاص حطوا كشك وصاروا يأجروه لناس تانيين. في يعني منه. صرت أعرف نعم. إنه في تجارة صحيح. في الموضوع هذا. يعني حالات محدودة، يعني بتحكي عن حالة حالتين، حالات محدودة، بس اللي بتحكي فيه مزبوط في منه شيء. مش حالة هلا حالتين. اللي بعرفهم أنا حالتين أوكي. اللي هو عنده كشك وبيأجره، يعني كشك مرخص. لا، القصد فعليا انه في حدا عنده حضور وعنده موقع فطور كرم يكفي كافي له لانه يفرض وجود هذا الكشك، يحطه في محل ما وما حدا بيقدر يشيله، يعني مستفيد من الاوضاع العامة كمان، ما حدا بيقدر يشيله وهو فرض يعني. فبسأل كمان على هذا المستوى، لانه مش الكل فكرة الاكشاك هي دعم الشباب او دعم المبادرات الشبابية يعني. فعشان هيك صرت اشوف انه كمان في تجارة. انت بتعرف انه في شخص محدد متنفذ في البلد يعني. بعرف. على كل ان شاء الله تعالى انه هذا بيتم تجاوزه هذا الامر. تمام. ولكن هي حالات محدوده، حقيقه حالات محدوده. لما قلت انا يعني حالتين، يعني حالات محدوده وان شاء الله تعالى يتم تجاوزها. اما الامر الاخر اللي بتحكي عنه يا احمد، اللي هو صاحب محل يتعدى في بضاعته على الرصيف وعلى الشارع، هذا مرفوض بالمطلق. بعض أصحاب المحلات اللي حاول إنه يعمل بناء، معلش خليني أنا أفرق بين بناء، هذا تم هدمه، يعني لم يسمح بالمطلق إنه يكون هناك بناء بشكل دائم لا على الرصيف ولا على الشارع. أي حدا حاول يعمل هذا الشيء تم هدمه بصراحة بالقانون وبالقوة، منع إنه يعمله. هلا في حدا ممكن يعمل فاترينا، ممكن يعمل مظلة في أمام محله وضمن الارتداد، هون مش ضمن الرصيف ضمن الشارع، ضمن الارتداد. في حالات هون الحقيقة إنه تجاوزناها، أنا بحكي لك بصراحة تجاوزناها، لأنه هي في شارع تجاري أصلا، عفوا في شارع متوقع إنه يعني فعليا صار تجاري. أضرب لك أنا حتى أحدد يعني إيش اللي بقصده. المنطقة بين دوار شويكة ودوار اليونس، الدوار، هاي المنطقة كلها محلات تجارية، ولكن الشارع في المخطط الهيكلي مصنف على إنه سكني. فلما كان يتم البناء كان يرجع عن حد الشارع 3 متر. بس في أي تعديل الآن للمخطط الهيكلي هذا سيصبح تجاري، لأنه فعليا هذا الشارع تجاري. بيعرفوا الشارع أنت يا أحمد؟ عارف. وين دوار شويكي الآن منه شمالا كلها على اليمين وعلى الشمال الآن محلات تجارية، علما بأنه هو مصنف على أنه سكني، يعني هي عمارات سكنية ولكن عملوها محلات تجارية. هلأ متوقع يعني بالفعل هيك الرؤية أنه هذا في النهاية يتحول تجاري. فلو صاحب المحل عمل في ارتداده
أمام الارتداد، عمل زي فترينة أو مظلة، مش بناء. ما في حدا بنى بناء. هذا ممكن تجاوزه حاليا الحين، يعني تعديل الشارع إلى شارع تجاري، ممكن بعدها يصير في سماح في البناء على حد الشارع، ولكن هذه الحالات اللي تم تجاوزها. إنما مرة ثانية بدي أقول، ضمن أي حملة قادمة أو أي إجراءات قادمة لتنظيم الأسواق، المفروض يكون في منع لأي محل أنه يوضع بضاعته على الرصيف وعلى الشارع. يجب في مساحة، في إمكانية لمسافة معينة أمام المحل، تحكي عن 60 سنتي، يعني بالقانون 60 سنتي أمام محله يعرض بضاعته، بس أكثر من هيك ممنوع. يجب أن يتاح المجال لحركة مرور المشاة على الأرصفة وحركة السيارات على الشوارع. في كمان نقطة واضح إنه البلديات تتنافس فيما بينها، يعني البلديات والمحافظات تتنافس فيما بينها عليها، اللي هو استقطاب أهالي 48 الداخل. يعني أنا فاهم إنه الأوضاع الحالية صعبة ومكركبة، وبتحد فعليا من دخول الناس عليها، بس ممكن أفهم هذه المعادلة بشو بتنافسوا؟ يعني كيف، ماذا تحاول البلدية أو التوفير لاستقطاب الأهالي 48 واللي هم يعني يعتبروا مصدر دخل للبلد، يعني مهم بالأيام اللي بيجوا فيها بتتحرك البلد، بتتحرك الأوضاع الاقتصادية. لا شك إنه الحركة التجارية تنتعش في أي مدينة عندما يكون هناك دخول لأهلنا من 48، لأن القوة الشرائية عندهم حقيقة بسبب إنه فارق الأسعار بين مدن الضفة الغربية وبين المدن في الداخل، في فرق أسعار، بالتالي القوة الشرائية بتكون يعني لصالح التجار في المدينة اللي بيجوا عليها. هذا يعتمد على سهولة الحركة، سهولة الوصول. تاريخيا مدينة طول كرم كان أكثر مدينة بيدخل إلها أهلنا من 48 بحكم القرب من الداخل، من الخط الأخضر، ووجود معابر عديدة بسهولة كبيرة جدا يتم الوصول إلى مدينة طول كرم. اليوم في ظل الحواجز المحاطة بمدينة طول كرم والطرق الالتفافية هاي، صار في صعوبة للوصول إلى طول كرم، بالتالي الأسهل يروحوا على جنين أو قلقيلية أو نابلس. المفروض أنه كل المؤسسات في طول كرم تضغط على كافة المستويات من أجل فتح المعابر، تسهيل حركة المرور لدخول أهلنا في 48. طيب هم لما يوصلوا عندك شو بيحتاجوا؟ يعني شو اللي بغريهم؟ هون اللي بغريهم المفروض بغريهم يكون في مطاعم مميزة، لأنه بيحبوا ييجوا على المطاعم، فنادق، وهذا ما تفتقر إلى مدينة طول كرم. يعني بيجوا على نابلس في الويك إند مثلا، بقضي سبت أحد جمعة سبت مثلا، بقضوه بالفندق في نابلس، في رام الله، في أريحة، في الخليل. هاي المدن فيها فنادق، وأنا بعرف كيف، يعني كنت ألاحظ كيف أهلنا في 48 بفضلوا في خلال الويك إند يجوا على الفنادق هاي ويتسوقوا ويقضوا وقت جيد في هذه المدن. طول كرم تفتقر إلى الفنادق، بالتالي هذا نداء لأصحاب رؤوس الأموال للمستثمرين أنه يعملوا فنادق في طول كرم. في فندق الآن تحت الإنشاء إن شاء الله تعالى، يتم يعني إنجازه قريبا. بنحكي عن الأسعار، مهم جدا لأنه بتطلعوا على الأسعار، مهم جدا يكون في منافسة في الأسعار مع أسعار السلع في المدن والبلدات الأخرى. حسن الاستقبال، وهذا أكيد في طول كرم موجود. يعني إحنا أهلنا في طول كرم مرحبانيين، يعني إحنا برحبوا بالضيوف وبالناس. هاي العوامل، مواقف السيارات، هذا موضوع مهم جدا. وإحنا الحقيقة كان ضمن استراتيجيتنا، ضمن رؤيتنا للمرحلة اللي إحنا اشتغلنا فيها. هذه نقطة حساسة عندهم، حتى بشوف على تيك توك وعلى انستغرام كيف يعني بكونوا يحكوا انه هذه البلد فيها صفات اكتر من هون، وخاصة صحيح. الشكوى دائما من الكلبشات
تبعت صحيح. البلديات المختلفة. بالتالي يعني الموضوع هذا بده معالجة. قلنا إحنا كان عندنا مشروع الآن تحت التنفيذ إن شاء الله، مشروع مواقف السيارات اللي هو عند المستشفى. عندنا مشروع نأمل إنه تتحسن الظروف إن شاء الله تعالى ويتم إنجازه في المرحلة القادمة، اللي هو مجمع المواقف اللي محل مجمع الكراجات القديم في مركز المدينة. موضوع إن شاء الله تعالى يكون في معالجة لهي قضية العدادات، إنه بدل 3 شيكل في الساعة تكون الشيكلين في الساعة، يعني مقابل الشيكل الوقوف نص ساعة. يعني إن شاء الله هذا يتعالج المرحلة القادمة. يعني بدها خطوات، بدها تشجيع. العدادات الدكتور دخلها للبلدية مباشر ولا بتشغلوا ناس عليها؟ لا، هي إعلان مزاد، شركة اللي تقدمت له بيرسي على شركة، يعني شركة اللي بتشغل العدادات مقابل مبلغ يدفع للبلدية حسب المزاد. وجزء من المعايير اللي بتختاروا عليها الشركة اللي هي ضمان حسن المعاملة مع الناس وعدم التسبب بمشاكل وغيرها. أكيد وارد في العقد هيك أكيد. واحدة من الأمور اللي أنا بشجع المستثمرين عليها اللي هي إنه يبنوا مجمعات مواقف، لأنه دخلها جيد. يعني المبنى اللي بيكون مواقف سيارات دخله جيد لأي مستثمر يكون فيه. وهذا يعني للأسف هون لابد من تطوير عقلية المستثمرين ونشتغل بشكل جمعي، يعني مع بعض لصالح المدينة. أنا لما بدي التجار يشتغلوا بدي أوفر لهم مواقف. طيب إذا بدي يكون عندي مباني مواقف، ما هذا برضو استثمار. بدي أوفر لهم مطاعم مميزة. عندنا الحمد لله، يعني أنا بشكر فعلا يعني القائمين عليه، في عندنا عدد من المطاعم الجيدة الحمد لله المعروفة، اللي يعني بيكون في توصية للناس في الداخل إنهم يجوا عليها. موضوع الفنادق اللي ذكرته أنا، مفروض يكون في هناك مراكز جذب في المدينة تجذب الناس من خارجها. مثلا كان عندنا في طول كرم الميجالاند. مدينة ألعاب كانت مميزة على مستوى الضفة الغربية كلها، كان يأتيها المواطنين والزوار من الخليل، من أريحة، من كل المناطق، من الداخل. للأسف الآن معطلة يعني، ونأمل إن شاء الله إذا تحسنت الظروف بإذن الله أن يعاد افتتاح هذه مدينة الألعاب، وأن يكون هناك مشاريع مماثلة يعني في المدينة للجذب. يعني حديقة الحيوانات مشروع بسيط في قلقيلية، ولكنه يعتبر مركز جذب لقلقيلية حديقة الحيوانات. بالتالي أنا بشجع المستثمرين يعني في طول كرم أنه يفكروا بمشاريع تكون جاذبة للزوار إلى المدينة لإنعاشها اقتصاديا. دكتور، احنا في نهاية الحوار نترك نعطي يعني المساحة الحرة للضيف بلا أسئلة، فممنون لك على هذا الحوار الطويل وعلى يعني تحملك الكثير من الأسئلة. فبعطيك هيك مساحتك، إذا بتحب تضيف، تأكد، تنفي، تعزز أو تعطي أي رسالة أو كلمة، هذه مساحتك الحرة، فتفضل. يعني بدي أنتهز الفرصة هاي إني أذكر إنه خلال الفترة الحالية أو يعني الدورة اللي أنا كنت رئيس البلدية فيها، إحنا حطينا 4 أولويات، حقيقة 4 أولويات، وبعتقد إنه أنجزناها ال4 أولويات. الأولوية الأولى كانت لموضوع الكهرباء، والحمد لله رب العالمين قمنا بإنجاز إشي مهم جدا في موضوع الكهرباء. حلينا مشكلة الكهرباء بتوصيل خط صرة اللي هو أعطى قدرة إضافية 10 ميجا للمدينة، بعمل عدد من محطات التحويل في أحياء المدينة المختلفة لتوزيع الأحمال في داخل المدينة. اشتغلنا على موضوع الخط الثالث، دفعنا الرسوم وأسسنا للشبك أو لتوصيل خط ثالث من الشركة القطرية، إضافة لخط رقم 1 خط رقم 2، ونأمل إن شاء الله قريبا أن يتم الشبك لأن الأمور تقريبا فنيا جاهزة. موضوع الخط الثالث. فموضوع الكهرباء الحمد لله أنجزناه. الموضوع الثاني كان موضوع المي، عززنا أو قمنا بزيادة القدرة الإنتاجية لبيرين في طول كرم، مما يعني الحمد لله أعطانا يعني في كمية كافية من المي. اشتغلنا على موضوع الخزانات المياه، على موضوع الشبكات، يعني اشتغلنا شغل جيد في موضوع المياه. الموضوع الثالث كان موضوع الوضع المالي للبلدية. حاولنا نعزز الإيرادات ونقلل النفقات ونشتغل على موضوع التقاص مع وزارة المالية حتى نوصل لرقم مقبول، يعني رقم معين نوقع عليه على المديونية المثبتة
على بلدية طول كرم. يعني اشتغلنا في موضوع تعزيز الموارد والإيرادات لبلدية طول كرم، واشتغلنا على هذا الموضوع بالتواصل مع وزارة المالية. الأمر الرابع الحقيقة اللي هو الخدمات الإلكترونية. اشتغلنا كثير حتى نريح المواطنين من ناحية، ونقلل من تكاليف الموظفين من ناحية أخرى. يعني مراكز الشحن كان في عدد من المراكز تابعة للبلدية، اليوم عندنا 54 محل بتقوم بشحن الكهرباء يعني للمواطنين في موزعة في مختلف مناطق المدينة. هذا خفف على المواطنين وقلل من عدد الموظفين اللي بيشتغلوا في مراكز الشحن، قلل من العمل الإضافي للموظفين. أيضا الخدمات الإلكترونية، البلدية الإلكترونية، احنا أعلنا في دورتنا السابقة أنه بدنا نشتغل على موضوع البلدية الإلكترونية. أنت بإمكانك تقدم طلب الآن اشتراك مي أو طلب اشتراك كهرباء عن بعد على التطبيق دون الوصول إلى مبنى البلدية أو مركز خدمات الجمهور، وتتابع معاملتك عن بعد. هذه الأمور الأربعة أنجزناها خلال الدورة الحالية. تطلعنا للمرحلة القادمة أنه نركز على 4 ملفات أخرى. الملف الأول موضوع الطرق والشوارع، سواء بفتح شوارع جديدة، عمل تأهيل وصيانة للشوارع القائمة وللأرصفة، هذا موضوع. الموضوع الثاني موضوع تجميل المدينة بشكل عام من خلال تخضير حدائق، زراعة، حدائق عامة. هذا الموضوع بنشتغل عليه، بدأنا راح يكون في مشروع إن شاء الله من خلال الحكم المحلي بيتنفذ قريبا جدا إن شاء الله، ولكن راح نستكمل هذا الموضوع، موضوع تخضير المدينة وتجميلها. موضوع النظافة، تعزيز الحقيقة المعدات والآليات، قسم النظافة، والعمل بطريقة مختلفة شوي، الاعتماد على المكننة أكثر من الاعتماد على العمال. يعني يكون في ماكينات، مكانس صغيرة، معدات وآليات صغيرة لجمع النفايات. والموضوع الرابع اللي رايحين نعطيه أولوية كمان اللي هو تعزيز إيرادات البلدية بمشاريع تطويرية دون ما إثقال على المواطنين. يعني ما بدنا لا نرفع رسوم ولا نرهق المواطنين بأي أعباء مالية، إنما نعزز الإيرادات، مثل المشروع اللي ذكرته أنا، مشروع المجمع التجاري في مركز المدينة اللي هو محل مجمع المواقف السيارات القديم على مساحة أرض 3.5 دنومات، مبنى من 10 طوابق. هذا بإذن الله تعالى إذا ما تم تنفيذه رايح يأمن إيراد جيد للبلدية، ويساعد في توفير مواقف للسيارات اللي هي يعني تحل أزمة المواقف في داخل المدينة، وتسهل على القادمين للتسوق في مدينة طول كرم أنهم يوجدوا مواقف لسياراتهم. بشكل عام هاي ال4 ملفات اللي إن شاء الله تعالى رايحين نشتغل عليها إذا ما قدر لنا العودة إن شاء الله إلى المجلس البلدي. بدك تضيف أي شيء تاني؟ يعني سلامتك، شو بدك أضيف إشي آخر؟ والله يعني هي مساحتك الحرة، هذا حوار تاريخي، يعني هاي شهادة تاريخية حتى اللحظة ب 2026 يعني محطة مرحلية. نعم. فأنا بس إذا فاتني نعم. إشي كمان يعني هذه مساحتك، تفضل. يعني اللي بدي أقوله الحمد لله رب العالمين اللي ربنا قدرنا أن نتجاوز المحنة التي مرت بها بلدية طول كرم ومدينة طول كرم في هذه الظروف الاستثنائية بالوصول إلى البلدية، الوصول بها إلى بر الأمان، حيث أن البلدية الحمد لله رغم كل الظروف الصعبة والاستثنائية وحالة الطوارئ كانت تقوم بصرف رواتب الموظفين في موعده، صرف الرواتب في الموعد، القيام بالالتزامات كاملة تجاه يعني المواطنين، حيث خدمات المياه، خدمات الكهرباء، خدمات الصرف الصحي. قمنا بعدد من المشاريع التطويرية رغم الظروف الصعبة، ولكن من خلال منح، مشروع الصرف الصحي بقيمة $17 مليون، تمويل من USAID، مشروع تطوير كما قلت مشروع الكهرباء، عدد من مشاريع الطرق بتمويل من صندوق تطوير وإقراض الهيئات المحلية، مشروع المواقف، مبنى مواقف السيارات اللي هو بتمويل من الصندوق العربي لإنماء الاقتصاد والاجتماعي في الكويت، مشروع الحسبة، تطوير الحسبة بتمويل من منظمة الفاو، منظمة الأغذية والزراعة العالمية. عندنا مشروع
تأهيل شبكات المياه أيضا بخطوط مياه جديدة تخدم النازحين في إحدى المناطق ما يعرف بحي الصالحين الآن، ويتبع لمخيم نور شمس. هذه المنطقة كان لا يوجد فيها شبكة مياه، قمنا بمد شبكة مياه من خلال بلدية طول كرم. شارع الحرش هذا بعتبر إنجاز حقيقة يسجل لبلدية طول كرم، علما بأنه التمويل من موازنة الطوارئ، ولكن تم من خلال بلدية طول كرم لأنه مشروع حيوي جدا للمدينة. هناك العديد من المشاريع الحمد لله اللي تمت في المدينة رغم الظروف الصعبة جدا التي مرت بها المدينة ومخيماتها. دكتور بالتوفيق، يعطيكم ألف عافية، وإن شاء الله هيك ربنا الله بحيينا يعافيك. لأيام ما يكونش في طوارئ، ونحاسبكم على إنه ما عملتوش مرجحة، ولا ما عملتوش كمان منتزه، أو نناقشكم في التشجير والمناطق يعني والمناطق هيك الطبيعية اللي الناس ممكن تتنفس فيها، والبرامج الثقافية وغيرها. يعني كنت بشعر بغيرة، وبشعر فعليا شو بنقصنا بحياتنا لما بكون شايف نقاشات البلديات في البلاد والله التانية عملنا، والله اللي ما عملنا فيها يا احتلال. أحمد، يعني عملنا يا أحمد، بس ما حبيت أذكر بعض الأشياء لأنه لم تكتمل حقيقة. عملنا في حديقة الآن في الحرش بالتعاون مع الإغاثة الزراعية. الشارع لأنه كان شارع ترابي مش كان في ظل ظرف صعب في منطقة نور وانا هذا شمس. قصدي فعليا. رايح قريبا جدا، راح تسمع قريبا جدا عن افتتاحه. هذا مشروع سجل عندك، بالضبط. انت سجل عندك مشان تبقى تراجعنا فيها. ان حديقة شاء الحرش الله. والحديقة الرياضية، في حديقة كمان حديقة رياضية انعمل فيها شيء ولكن لم يكتمل. الآن بنكمل فيه بمنحة من UNDP لتطويره، تطوير الحديقة. هي حديقة رياضية في منطقة الملسات في أراضي شويكة. يعني إن شاء الله تعالى زي ما قلت لك المرحلة القادمة هي مرحلة التخضير والحدائق، لأنه حلينا الأمور الأساسية. يعني الكهرباء كانت معاناة شديدة جدا عند المواطنين. تعرف أنه بعض المصانع ما كانوش قادرين يطوروا مصانعهم، زي المؤسسة الإسلامية كانوا يعملوا مصنع ثاني، ما كانوا قادرين، كانوا يفكروا أنه ينقلوا لبلد ثاني. شدينا فيهم بإيدينا وبإجرينا، قلنا لهم اصبروا، هاي الكهرباء جاي. وبالفعل الحمد لله الآن أخذوا القدرة الإضافية اللي بدهم إياها. مصنع العبوات البلاستيك ما كانوش قادرين يفتحوا المصنع لأنه ما في كان كهرباء كفاية، أعطيناهم الكهرباء والآن المصنع شغال. يعني كان هذا هم أساسي بالنسبة لنا. موضوع الحدائق إن شاء الله تعالى في المرحلة القادمة أنا بدي أضيف لك شغلة هون، يعني أشارك فيها كعلاقات عامة للبلدية، يعني افتراضي معكم. انتم مش بس حليتوا مشكلة الكهرباء، انتم حافظتوا على انه الكهرباء فعليا تضل مورد اساسي لبلدية طول كرم ولاهل طول كرم. وبعتقد أكيد. هذا اهم من نقاش حتى فكرة توفر الكهرباء، لانه كان أكيد. يعني كيف بعرف واحد من الحلول دائما اللي كانت موجودة انه خلص يعني تطلع هالكهرباء من البلدية بشكل او باخر. صحيح. ونخلص. فإنكم حافظتوا على الكهرباء تضل موجودة لمواردها وأرباحها ترجع مرة تانية تتركز وتنحط باستثمار بتطوير الخدمات لأهل البلد. يعني هذه نقطة مهمة جدا باعتقادي، أهم فعليا من فكرة بس إنه بطلت تنقطع الكهرباء. أكيد مهم جدا. أكيد مهم جدا. يعطيك ألف عافية دكتور، وشكرا جزيلا لك على هذا الحوار. وارضى عليك، وأنا سعيد جدا إني شفتك يا أحمد، وإن شاء الله بنشوفك شخصي في أي إن شاء الله فرصة. بنلتقي قريبا إن شاء الله. يعطيك ألف عافية. تحياتي. الله يعافيك، الله معك، مع السلامة.